باكل له برغيف خبز. اه يعني بيتا يا حبيبي امك يا زلمه يا زلمه. عشان هيك وائل بس تسافروا برا بترتاحوا من العبرة. لما انزل على جنين برتاح من العبري. بالاساس كل حدا بشوفه بيحكي عربي اول شيء بخطر ببالك انه هذا الزلمه كان يشتغل بالشباك يعني، او بعده. هاي اللغة تمثل نوع من السلطة، أو وكأنها تمثل نوع من الجدية، إنه إذا أنا بحكي معك عبراني إسا معناته معيش مزح. طبرية اسمها طبرية، بيكتب لك بالعربي طفيريا. مم. هو بده يستفزك على فكرة، حتى بالمسلسلات يعني، مش بس باللغة اليومية تاعيتهم. اه. تكون مسلسل كله باللغة العبرية، إسا لما بصل على شتيمة بقولها بالعربي غادي. بقول له بس أنت بتعرف عبراني منيح، ليش تحتر؟ قال لي بطلت أقدر أسمعهم. بطلت أقدر أسمعهم. قديش في ناس بال 48 تعرفش عبري؟ الأجداد أقل، الآباء أكثر، بس الملفت إنه الأبناء لسه أقل. مرة أبو مازن قال كل يوم بسمع على أبصر أنه مغني يهودي، متذكر هاي المقولة كل يوم. امم. ولك ليش؟ رحت أتعلم عبران عشان إذا وقفوه على الحاجز يفهم إذا يشلح البنطلون البلوزة يعني يدبروا عليه. عشان تصير تفهم لازم تعرف اللغة. بلا هبل. السلام عليكم، معكم وائل عواد صحفي من حيفا. في لقاء عن اللغة العبرية، دورها، مكانتها لدى العرب الفلسطينيين في الداخل، تأثيرها على هويتنا، العلاقة بين الموضوع كلغة وكثقافة، وبين ما تمثله هاي اللغة والأشياء اللي أجت مع هاي اللغة. في لقاء العزيز أحمد نكش داخلنا ما تمثله هاي اللغة عنا والعلاقة معها، وخصوصا بما نسمع في الإعلام العبري خلال الحرب. تابعوا الفقرة. مرحبا واهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم انا احمد البيقاوي وضيفي لليوم العزيز وائل عواد. امتهان وتعلم والتمكن من اللغة العبرية بشكل أساسي في نقاش أو في ادعاءين فيه. البعض بقول إنه نقمة والبعض بقول إنه نعمة. البعض بقول إنه نعمة إنك أنت فعليا تتمكن من لغة عدوك أو لغة خصمك وتتمكن منها لتعرف كيف بفكر. والبعض الآخر بقول بماكنة الإعلامية الكتير كبيرة اللي موجودة، شعوبنا أو منطقتنا رح تكون أكثر معرضة لكمية البروباغندا اللي فيها حاجز بيننا وبينها. البروباغندا الإسرائيلية تحديدا هو حاجز عدم تمكننا من اللغة. ويمكن شفنا الأثر، وبحوارنا اليوم رح نشوف الأثر على أهالينا في 48 تحديدا اللي بيعرفوا اللغة العبرية كتير منيح، واللي جعلهم على مدار سنة ونص من الإبادة وأكثر عرضة لهذه البروباغندا بشكل مباشر. بالنسبة لإلي أنا كأحمد، كانت ما قبل الانتفاضة الثانية اللغة العبرية هي لغة محتل. كافة المصطلحات اللي كنا نحفظها ونعرفها هي المصطلحات اللي بتمرقنا على حاجز، أو بنحتاجها لما بطلب هوية وبنعطيه الهوية، أو لما بفتش بيتنا أو بجتاح المنطقة. في حوارنا اليوم رح نخوض هذه التفاصيل وغيرها لنتعرف أكثر على خلفيات اللغة العبرية، ماذا تمثل اليوم، وبنفس الوقت شو يعني حالة الإقبال أو حالة التفكير بنقاش التمكن باللغة العبرية أو مخاطبة الإسرائيليين باللغة العبرية، أو حتى ماذا تمثل هذه اللغة العبرية لشعوب المنطقة، وكم واحد أصلا بيحكيها. كتير تفاصيل تانية رح نخوضها مع وائل، مشكور رح يساعدنا بفهمها. قبل ما ننطلق بدي أشكركم مقدما على اشتراككم في قناة اليوتيوب للتفاعل مع هذا المحتوى، اشتراككم في قنوات الاستماع، وأيضا مشاركة هذا المحتوى، هذه الحلقة، مع كل حدا ممكن يكون مهتم فيه. شكرا أيضا لكم على مشاركتكم معي أفكاركم مقترحاتكم من خلال روابط حساباتي أو حسابات بودكاست تقارب. تقارب بفضل هذه المشاركات بكون أقرب لإلكم ولتفكيركم ولأسئلتكم. وشكرا أيضا لكل من يساهم في الاستثمار في تقارب والاستثمار في استمراره ودعمه بشكل مادي من خلال الرابط الموجود في الوصف. وبهيك بنبدأ. احكي. جهازك عبري ولا عربي انت؟ إنجليزي. كويس. تخيل كيف بده يصير عندك بدك تصير محور نقاش اول بالحوار لو انه جهازك ولا وتلفونك شو؟ حاولت توقعني. حلو طبعا انجليزي يا زلمه.
كل بس انجليزي. هاي بس بالسنين الأخيرة خفت فكرة الناس اللي بتعامل الأجهزة عبري، صح؟ انا الصراحه بستغرب من اللي عاملين بالاجهزه عبري، يعني شو الحاجه انك تسوي بالاجهزه عبري؟ يعني اذا بدك لغه غريبه على الجهاز، في عندك العربي، مو كمان غريب على الجهاز. مش فاهم واحد بيكتب له اسم امه بالعبراني على التليفون او اسم ابوه، يعني ليه؟ صح. بس في فترة هيك، ما هو بدي أحكي لك عنها، هاي بعرفش إذا عندكم، بس أنا من عندي كانت التكنولوجيا لحد قبل الانتفاضة الثانية، بتعرف بلادنا صغيرة حاصرين، يعني فيش سفر يعني وهيك وانفتاح وناس من برا بتجينا وبتشوفنا. فأنت امم بالنسبة لك التكنولوجيا اللي بتيجي هي تكنولوجيا من غاد، يعني بتيجي من الداخل طوال الوقت، فبترتبط بهذا الإشي، يعني زي كأنه هيك إذا أنت بتحكي على واحد نشأ ما قبل الانتفاضة الثانية من غير السوشيال ميديا يعني بالألفينات برتبط بهذا الإشي. بس أنا بعرفش كيف من ال 48 يعني. في ناس ارتبطت، في ناس بتشوف واحد فاتح محل خضار بقلب حارة صغيرة وكاتب يراكوت بعرش مين، ابو ابصر مين بالعبراني بخط كبير. فسألته بقول له مرة اجى عندك زبون يهودي يعني انه انت فاتح بالحارة اللي بيشتروا الحجات هون بالمنطقة، ليه كاتبهم بالعبراني؟ قال لي اخر واحد يهودي اجى تفتيش على البيت، شك انه ابني ابصر شو هو ضابط بالبيت وبطلع فيش عنده. فقلت له يعني الوحيد اللي اجى على المحل هو كان تفتيش، انه بيحكي يعني انه بيعرفش عربي خلينا نقول. فانا بتفاجئ من هاي الناس، وبقول يعني اللغة كلغة ما حدا عنده مشكلة مع اللغة كلغة. طيب اللغة هي جزء من ثقافة عامة. بس مرات اللغة بتاخذ دلالات إضافية، وخصوصا عند العرب الفلسطينيين في الداخل، احنا أهل البلاد الأصليين. آم، هاي اللغة مرتبطة بدوائر أخرى، وإحنا بحاجة بأنه نحافظ على هويتنا، بالذات في حالتنا. فبعرفش ليش مرات بيختاروا اشياء غريبة. بدي اقول لك كمان شغله، مش عارف ليه خطر لي اليوم، انه بتعرف اللغه العبري ضل مربوط لفترات طويله بانه اللي بيعرفه من العرب بكون بيشتغل بامن او بالسياسه او بشيء ما، يعني بتكون زي كانه هو بمهمه طوال الوقت، صح؟ يعني حتى هو بالافلام مم. بالسينما كان طوال الوقت هيك الاشاره. ممكن، مع انه احنا عندنا اللي بيعرف عربي عند اليهود هذا على الاغلب بيشتغل بالامن، لانه يعني احنا في عندنا سبب نعرف عبري، لانه بدنا بدك تشتغل، بتروح على اماكن العمل وهيك. اه بدك تهتم في الاوراق اليوميه، بس هن شو بده يكون في عندنا هدف يعرفوا عربي، اما كثير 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 يساري وحاب يعرفنا عن جد وراح على الاخر وتعلم لغه، وفي شوي هيك. بس بالاساس كل حدا بشوفه بيحكي عربي، اول شيء بخطر ببالك انه هذا الزلمه كان يشتغل بالشباك يعني، او بعده. اه، يعني فعليا حتى التعاطي مع اللغات انه هذا مش موجود عندنا بس كمان موجود عندهم. طبعا انه اللي بيعرف عربي على الاغلب هذا خريج مؤسسة شبك. حتى كنت اسوي مجموعة مناظرات مرات في قنوات، فكانوا يجيبوا تعاون الشباك الكبار، كان واضح بانه لغتهم هي لغة شباك. وحتى مرة في واحدة من النقاشات احمد اللي قدامي حاول يدخل في تفسير آية قرآنية. كان اذا بتعرفوا مؤنس دبور لاعب كرة القدم، امم كاتب نؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، فحاول يفسر الآية إنه قصده هيك قصده هيك. قلت له أنت مش حقك، أنت العربيات تاعونك هن بالكاد يكفوا لتحقيق مخابرات معفن. ففيش حاجة تتجرأ أكثر من اللازم. أنت بتعرف تحقق، تسأل واحد وين حطيت شو سويت، يعني تفوت في بعض التفاصيل السياسية على على الخفيف. أما أكثر من هيك ما أعرف حجمك. وانت ايه من لما خلقت كانت لغه عربيه وعبريه في منافسه، ولا العربيه كانت مكتسحه؟ اسمع، أنا لما يعني حكينا انه ارتباط اللغة بالحيز العام وبالاحداث اللي قاعدة بتصير، انا خلقت في بيت اللي هو بيت ربنا على الخط الوطني. ما كانش بيت ناشط سياسيا بالمعنى الكبير يعني، ولكن بيت ربنا على الخط على الفطرة الوطنية. آم، كنت كثير متأثر كوني ابن الناصري كمان في توفيق زياد رحمة امم الله عليه. بتذكر مرة وأنا صغير بصف أول عبطني
وبعدها بقى كم شهر كان وقعت وفاته، فكثير كمان تأثرت بأنه القائد كذا عانقني، بتذكر إيده الخشنة هنا على وجهي. كنا نقرأ كتبه كلمات مقاتلة والعربية. وبعدين الانتفاضة الأولى، بعدين لما صرت بصف عاشر كانت الانتفاضة الثانية، وشاركنا في جنازة الشهداء، وعلى الطريق كل شيء على الطريق. آم، يعني تربط اللغة بالممارسات السياسية. بعد وعي معين بتصير تحاول مش دائما تنجح، يعني انه هي عواطف، مش دائما الواحد بينجح ست عواطفه. بتصير تحاول منطقيا تفصل بين اللغة كلغة وبين ما مرقته انت من احداث وشفته فيها. ف طب انت آه، انت بنشأتك كانت العبريه حاضره بداركو؟ كان طبعا، يعني هي امي معلمة لغة انجليزية كانت، فكمان الانجليزية كانت موجودة. بس مثلا الوالد كان في عنده مصنع بيساوي عجال خشب كبيرة اللي بلف عليها الكوابل. فكان مرات يودي لما يسمى البلدات التعاونية أو الكيبوتسات، فكنت مرات أروح معه وأنا صغير. وكانوا يحكوا عبراني كثير حوالي. وبالصدفة بالذات من هذا الجانب كان في شيء شوي إيجابي نحو العبري، لأنه البلدات التعاونية هن أغلبهم يساريين الكيبوتسات. امم. فكانوا كثير لطيفين معي بتذكر، وكانوا كثير العبراني أخذته من غاد بنوع من الدفء. هلا بس كبرت شوي وغيرت عند هدول اللي بيشتغلوا معنا، أبوي بلشت أشوف مناظر جديدة. شو اللي شفته جديد؟ آه، يعني حتى لما ما كنتش أفهم شو بقولوا منيح وأنا صغير، كنت أشوف بتعبير الوجه في التلفزيون، القناة الأولى مثلا بالزمانات اللي هي تابعة لصوت إسرائيل، بأنه تعبير الوجه معادي لنا كل الوقت. إنه أنت فايت على مجمع تجاري، أنت فايت في براءة الموضوع، بس اللي قدامك لما بيحكي بقول لك تسيمة هاتيك افتح الشنطة أو حط الشنطة، حط حقيبتك. كنت أشوف إن اللغة هاي ترافقها تعبير وجه فيها حالة من الرفض أو حالة من الغضب أو حالة من الشك أو حالة إنه شو بتساوي هون، شو بتساوي هون. بالإضافة إنه هي لغة الشرطة. يعني أول ما صرت أسوق سيارة، لما كان يوقفني شرطي وأنا مواطن عادي، يعني رايح من محل لمحل، بس بعدني عمري 20 سنة مثلا 21 ما كانت دائما اللغة مرتبطة بشيء شرير اتجاهي. وكنت أسأل حالي إذا في شرطي عربي ليش رافض تحكي معي إلا بالعبراني؟ لأنه هاي اللغة تمثل نوع من السلطة، أو وكأنها تمثل نوع من الجدية، إنه إذا أنا بحكي معك عبراني إسا معناته معيش مزح. امم. مم. امم. انت هون معلش بدي ارجع للاول، انت عم تحكي لما اخذت الرخصه 18 سنه. تقريبا 19 هيك. محطه قبلها قد ايه كان عمرك؟ أم، مثلا الانتفاضة الثانية كان أنا عمري 16. تمام. وقبلها في كمان محطه. كان الانتفاضة الأولى وإحنا صغار. اه بس قصدي كان انت على مستوى علاقتك بهذه اللغه، يعني انا بتذكر بس بحكي لك التسلسل اللي عندي. بدايه منتصف التسعينات الحواجز، لما انت بدك تروح بتلاقي دائما في هذا الجندي اللي يعني هو باكج بيجي بالجندي باللون بكل شيء باللغه. تمام. واللي واحنا صغار لسه مش فاهمين إشي، بس بدك تخبي الكوفيه، بدك تضب الكوفيه اذا في حدا لابسها ولا في حدا كذا. او إشي تاني بدك تجرب تضحك له، بدك تجرب تحكي كم كلمه بيعرفها. تمام. بعدين صار هذا الانفتاح على ال 98 98 99 ما قبل الانتفاضه الثانيه. رايحين جايين، واحنا كان عندنا محلات وبتعرف بالتجاره كانوا بيجوا بيشتروا، فصار في هذا التبادل الودود المحدود مرة تانية. بس بنفس الوقت كمان رافقوا شيء إعجاب، يعني بتعرف مم. كان في حتى بالنسبة لنا نروح نشتغل عندهم، يعني هيك هيك التفكير يعني بنظرة دونية. إجت الانتفاضة الثانية، مسحت كل شيء إعجاب وخلت اللغة هذه بالنسبة لي أنا لغة بالكامل لغة قمعية. يعني قلت لك سابقا أنا لليوم بلخبط بين تعال وروح على مم. الحاجز. مم. يعني هسه تحفظني إياهن أو تعطيني دلالة بس أروح على حاجز، ترجع تنساه. برجع بنساهر مرة ثانية بقول شو قصده. ففي اشي هيك تسلسل عندي لو وصلني لهذا الموقع، وبتعرف هاي موضعه
في النقاش، ما وضعت حالي انا، انت م. موضع لي حالك في النقاش اليوم. كيف تسلسل الاشي معك من البداية؟ قصتي ألطف لطيفة أكثر شوي صغيرة من قصتك، لأنه إحنا بالناصري مثلا نعطيك مثال. أولاد منطقة المثلث، كفر قاسم وهيك، عشان يروحوا على مجمع تجاري، هن بسرعة بيلتقوا مع يهود، بمعنى بسرعة بيلتقوا مع لغة عبرية بالخروج من هناك. بالجليل عندنا، بالناصري، في سخنين، في كفر كنا، حتى في منطقة أم الفحم. هاي الحاجات اليومية هي موجودة داخل الإطار تبعنا. يعني ممكن تروح على مجمع تجاري كلنا عرب هناك، أو كلهم بيعرفوا عربي هناك. آم، بعدين قلت لك اللي كان يشتغل او يعني يودي لهن بضاعة، ابوي في المصنع اللي كان عنده، كانوا يساريين، فاخذت الصدمة اقل شوي. اما لاحقا مع تطور الاحداث السياسية، ولما صرت تلتقي معهم في المجال السياسي او في مجال المواجهة او في مجال انه شرطي جاي يتفلسف عليك، اختلفت النظرة. أما هل مرة مرقت معي فيهم قصة إعجاب باللغة أو علاقة بأنه اللغة تدل على حكمة؟ صراحة بتاتا لا. امم وأنا ولا مرة كمان شعرت بأنه علي واجب أثير إعجابهن، لا وأنا صغير باللغة، ولا اليوم في علاقتي اليومية معهم. يعني هاي، في ناس حتى وهو يحكي عبراني من العرب بيستخدم اللدغة، هاي الإغ تاعيت اليهودي، بيكون هدف يفرجي انه انا واحد منكم، او انه انا اقرب عليكم، او اثاره اعجاب. يعني بكتفيش انه يحكي عبراني نظيف ويحكي عبراني جيد، انه بصير يحاول يحكي عبراني كيف اليهود بيحكوا عبراني. حتى اذا عندهم اخطاء معينه بصير يحاول يقلد كمال الاخطاء. حتى انا الاغ انا بنزعج لما اسمعها في داني هيك، مخارج الحرف عندها هيك بيمثل لي شيء مش لطيف. في ناس بقلدوها، فكر انه غاد في جزء من العقده، وغاد في جزء من محاوله اثاره الاعجاب. لم اعشها مره صراحه. طيب، بمسار انت عندك مسار اخر غير الاعلام واللي احنا بنشوفه، عندك كمان مسار التعليم، صح؟ صحيح. طيب، في كمان مسار اخر انا هدول بعرفوش. لا، هدول المركزيات، انه انا بعلم، وفي عندي دورات ومجموعات دائمه، يعني اللي هي في مجال التربيه. بعلم اعلام والصحفي. اوكي. وكنت الطلاب اللي بتعلمهم ايش كنت تعلمهم؟ كنت بنتبه شوف ستوريات كثيره مع طلاب، ايش كان الطلاب بتدرسهم؟ انا بدرس اعلام وبدرس اداره. بس يمكن بالستوريات اكثرها جانب ثاني من الاشياء اللي بسويها في المدرسه، انه انا عندي فلسفه مع الطلاب، انه لازم تكون قريب من الطالب، لازم تكون يشعر بشيء ايجابي تجاه الاستاذ اللي بعلمه. فبتشوف مرات بنلعب بينج بونج، نلعب شطرنج، بنطلع مشوار، بنروح نفطر مع بعض، نتغدى مع بعض. هاي جزء من جانب اخر. امم طب وائل، كمل لي كمان كيف بتحب يتم تعريفك، لانه انت اليوم يعني نجم النجوم، الناس بتعمل سيرش على جوجل، فكل واحد فعليا بيجي الله يس... بقدر بنكتب بايو وبنعمل اشياء كثيره، ففي تقارب ببلش بجرب اقشر هذه التعريفات الرسميه اللي موجوده او المهنيه، واترك للضيف يعرف نفسه كما يحب. فعندك المايك، تفضل، خبرنا. اذا في المجال، وائل عواد من الناصري. آه، اهل امي من حيفا، ستي من حيفا، فانا مرتبط كمان عاطفيا وكمان جغرافيا مع حيفا، قريب عليها. آه، هل انا استاذ بالاول او مربي بالاول ولا صحفي؟ الصراحه والله يا احمد مش عارف لسه. اذا بتساعدوني اعرف، لانه مرات بشعر بانه، اسمع، الاشياء فيه تاثير على الناس، الاشياء فيه تواصل مع شعبك، ولكن بقدر اقول شيء اكيد، بانه بحب تواجدي بين الطلاب بتاتا مش اقل من ما بحب لما بطلع على التلفزيون وبحكي وبشوف انه في مشاهدات عاليه جدا، وبعلقوا كثير من كثير محلات في العالم العربي. شعور لذيذ وبحبه وبفتخر فيه وبتبعه كل يوم، بهتم فيه. ولكن التواصل الإنساني الفردي القريب، وبالذات مع جيل الشباب، هذا باعتقادي فرصة أعطتني إياها الحياة، مش أقل من الفرصة اللي أعطتني إياها بأنه الإعلام يخليني آه، أشوف في العالم العربي الأوسع. وعلى سيرة اللغات أحمد، أنا بقول لك أحمد، هلا إحنا بالمباشر كنت أقول مرحبا أحمد. هنا لهجة أولاد الناصر أحمد، فكانوا كتير يتزانوا يعني يعلقوا علي، يمزحوا معي، يتنمروا علي. طيب،
بالتعليقات الناس اللي بتقول احمد مش احمد، قمت صلحتها. بعدين فت ثاني يوم على التعليقات قالوا خلص ارجع قول احمد بلهجتكم حلوه كمان منيح. بعد ما صلحتها رجعوا كمان مرتنا مره. لما نقول تواصل مع عالم عربي بقول فرصه اعطتني اياها كصحفي. احنا عندنا مشكله في الداخل بانه مرات بنعيش بفقاعه معينه، فقاعه بانه والله العالم العربي بيخلص في البلدات العربيه داخل اسرائيل 2 مليون واحد موجودين. مم. آه، عشان هيك يمكن في ناس بتفكر انه العبريه هون اذا بتقولها صرت انت مثقف، صرت عالمي. ابعد محل بيحكي عبراني مطار اللد، الازيح مثل زياده لغايه خلصت القصه. الانجليزيه اقوى منها، العربيه اقوى منها، الفرنسيه اقوى منها، هني اقوى منا هون، بس بدك تشوف الاشياء بالسياق الواسع. وبتعرف مره كنت مع مجموعه طلاب في يافا، يافا البحر الجميله، امبارح كنت في يافا كمان. في محل على الارض في كل موانئ العالم، قد ايه بعيد عن يافا. بقول لهن شباب مين ابعد، ايلات ولا دمشق؟ مين ابعد، ايلات ولا بيروت؟ الكل قال لي طبعا دمشق وطبعا بيروت. فبقول لهم ايلات بعيدة عن يافا حسب الخارطة على الأرض حوالي 280 كيلومتر، ودمشق وبيروت 215 كيلومتر، وغزة بعيدة 80 كيلومتر، والناصرة حوالي 100 كيلومتر. بقول إذا أنت بطلع إيلات وأنا بطلع على دمشق لو الوضع طبيعي بصل قبل لك بساعة، ساعة وشوي. مم. وإذا أنت بتروح على الناصرة وأنا بروح على الشجاعية في غزة أنا كمان بصل قبلك. ففي شيء بالمخ عندنا متناقض مع الواقع. جغرافية الناس في عقلها هون، آه، وإن كان الموضوع بتعلق في عدد كيلومترات وفي مساحات، استطاعت إسرائيل بأنه تعمل هيك مسافة بين الحقيقة وبين شو في بمخنا. فيمكن كمان هي بتفسر إنه ليش عم نشوف بأنه وكأنه اللغة هي بتسيطر. أنا بعرفش يعني. اسمح لي أرجع لموضوع اللغة مثلا، بزبط؟ براحتك. تسلم. مثلا بتشوف واحد داخل محل شغل بده يسأل صاحب الشغل، وهن اثنين بيشتغلوا بالبناء. طيب بكره في شغل ولا لا؟ بتلاقيه بعتها باللغه العبريه. يعني منين الاشي طالع؟ بحاول افكر. مم. قلت لك مرات مثلا في مدرسه او في مجلس محلي بيكون موظف بده يبعث لموظف تاني رساله، لما بيكون معصب وبده يفرجي بانه خلص ما تمزحش معي، بيكتب بالعبراني الاتفاق تبعه اول هي، مع انه حتى قانونيا انه بينفع تكتب بالعربي والمحكمه بترجم لك الموضوع. يعني مش فيش حاجه تجتهد بالقصه هي. في اشي اللي فيه مشكله هويه، وفي اشي فيه عقده. آه، وانا بفكر بانه اللغه هي المركب الاساسي في الهويه. اذا احنا بنتنازل عنها او بنعطي اي حدا يعبث فيها احنا بننقدم. مش معناته ما تعرفش لغات، روح تعلم احسن عبراني بالعالم، ممتاز يعني. ما وروح كون استحلي اي لغه بيجي على بالك. اما بالذات لما انت واقع تحت حدا انت عارف انه عنده مليون مشروع عشان يشوه هويتك، ساعدوش لو سمحت، لو سمحت قاومه شوي. تليفوني انا مشتريه وانا دافع حقه وانا بقرر اللغه اللي عليه. طب نتغاوش معهن على اللافتات اللي بالشوارع. طبريه اسمها طبريه بيكتب لك بالعربي طفيريا، مم. هو بده يستفزك، هو عارف انه ما اسمهاش. نصرات بيكتب لك قصده الناصر عشان نتسرت. فيش عنده واحد يعني يسأله آه، إذا هو محاربك غاد وبفكسك غاد وفنسك هناك، تساعده تفوت على تليفونك وتفوت على الورقة وتفوت على رسالتك لخالتك. ومحل خضرة بس الشرطة اللي اجت فتشت فاتت عليه تسمي لي اياه بالعبراني. في اشي. وانت مم؟ بتعرف وائل، نفس القصة اللي انت قلتها على المسافات، ذكرتني بشعوري لما دخلت يعني عبرت الحاجز او تجاوزت الحاجز قلنديا اول مرة. انه انت ما تغيرت عليك الطبيعة ولا الطقس ولا الالوان ولا إشي، فبتشعر بصدمة لانه في إشي ثقيل موجود على طوال الوقت. انه هون في قصة تانية، زي اول مرة كمان نطينا عن قصة ودخلنا جوا يعني على ال 48 وهيك. مم.
فانت كمان بتشعر وقتها انه طب يعني ما تغيرش اشي، انت لساتك نفس الطبيعه، نفس الغبره، نفس الاشي، نفس الناس. ففي إشي على قد ما هم بحصروك بتصير عن جد أنت محاصر جغرافيا ومحاصر على مستوى ذهني. بتصير بس الأشياء البصرية أو الأشياء المدخلات اللي أنت بتتعامل معها على مستوى ثقافي هي اللي بتخليك تفكر نظرة الإعجاب اللي أنا بقول لك عنها. يعني يوم السبت إنه هدول الناس اللي جايين أوروبيين هيك امم نتعاطى معهم يعني. فأنت خلص هدول هم منافتك حول العالم. لما بتطلع برا بتصير تتطلع إنه لا، يعني أول شيء هم مضيق علينا كثير اللي خلونا نفكر بهذا الشكل، بلس انه هدول مش هم الناس اللي قايدين النهضة في العالم يعني، او عاملين القصة الكبيرة. وائل، بذات السياق انت قصتك كيف بلشت مع فلسطين؟ شو الحادثة الأولى اللي عملت لك العلامة الفارقة بطفولتك بنشأتك لاتجاه فلسطين؟ بتذكر يعني الحدث اللي قلت لك، بالاضافه للجو العام في البيت، امم. بالاضافه لقرب العائله من المرحوم توفيق زياد. وكنت دائما اشعر بالفخر وانه سيدي كان على علاقه طيبه مع توفيق زياد، دار سيدي هن جيرانهن. اول كتاب اعطتني اياه عمتي وضبيته عندي كان كلمات مقاتله توفيق زياد اللي فيه اناديكم يا شعبي واعطي نصف عمري. بالاضافه لهذا الجانب بتذكر مجزرة الحرم الإبراهيمي وأنا طفل. امم. وبتذكر كنا نشوفها على التلفزيون، وبتذكر في صورة طفل عند إجره كان كتير مشوه، والإعلام نشر. تعرف أحمد، في بيقولوا بأنه الرائحة بترتبط بالذاكرة بشيء معين. ففي تلك الفترة في جيراننا كانوا عم بشط في البيت بنوع معين من الصابونة. من حينها لليوم، من مجزرة الحرم الإبراهيمي وأنا طفل لليوم، كل ما أشم ريحة الصابونة هاي برجع على أجواء الحرم الإبراهيمي وأنا طفل. وإن كنت بتذكر جولدشتاين كان يقولوا بتذكر اللي هو عمليا منفذ المجزرة. بس هاي الواقعة تركت إشي عندي، يعني بحكيها إسا بتأثر، لأنك كمان ذكرتني. يعني مرات الواحد بنسى الأشياء منين أجت. بس أي ريحة أي شيء بمرك معاي بتذكر مجزرة الحرم الإبراهيمي، إنه في واحد كان يدعي أو يقولوا عنه طبيب، فات وخلى الناس قاعدة بتصلي ورشن. وبتذكر كمان بعدها إنه كانوا في سلسلة محاكم للناس آم، اللي مسكوا، بتذكر الطفاية اللي في المسجد وضربوه فيها عشان يوقفوا الجريمة عمليا. فكنت أنا صغير أقول طب ما هن قتلوه لأنه كان قاعد برشم بالرشاش وهن بيصلوا الفجر، ليه قاعدين بيحاكموهن، ليه قاعدين بيسألوهن؟ فهذا الشعور وقتها، الشعور بالقهر، الشعور في شيء متناقض، كان له دور كبير. بعدين كل صور الانتفاضة، وبتذكر مرة أهلي، أمي وأبوي الله يرحمه وهيك، إحنا ثلاث أولاد وبنتين بالبيت. كنت طالعين من سوق الناصر القديم، وكان الشارع مسكر والشباب بتعرف ملثمين ومولعين عجال وجو جديد. فكان في شرطة تطلع علينا وأنا خفت كتير. فحكوا لي تخافش وانت طالع اعمل له هيك. فانا يعني عملت هيك فكرت لي امي يما اعمل له هيك. فعملت له هيك ومشينا. بتذكر بالضبط في نزل صغيره حد منطقه اسمها البابور في الناصري، عملت هيك ونزلت. انا من وقتها كان اللقاء الاول. بعدين وين ما التقيناش يا احمد، في كل مكان. وائل، وائل، لما صارت الشرطة توقفك، هون صار في تعبيرات أكثر على فكرة إنه هذه اللغة هي لغة قمع عندك، أو لغة يعني بجرب أربط بين شعوري وشعورك. اه, اللي هو آه. أنت حكيت لي على الإشي الرسمي بس حكيت لي كمان على الجانب الثاني. ثواني يا احمد، احنا في عنا اللي بنحلب فاست الريكورد مش عم بصور. طيب رجعنا. آه ك- كنت بدي أحكي لك إنه في إشي طوال الوقت بنحكيه بس بدنا نفحصه أنا وياك، نفكر فيه إذا هي مبالغة فلسطينية عربية ولا هي حقيقة هيك. مم. قضية إنه اللغة هي لغة عنيفة ولغة قمع، هل هذا الإشي لأنه إحنا احتكينا فيها؟
فتحولت إلى لغة سلطة ولغة قمع ولغة احتلال. المشهد اللي أنت قلته تبع الشرطة مع المشهد اللي أنا حكيته مع الجيش، هل في أشياء تانية إحنا ما بنعرفها؟ وبخليني أشاركك كمان شغلة، إنه في لفحص هذا الادعاء جربت أفحص يمين شمال فوق تحت كذا، حتى على مستوى اللغات، إذا اللغة التعبيرات اللي بتطفح منها، يعني هيك بتطلع او بتطلع على السطح، هي اللغة اللي بتكون يعني منعكسة من المجتمع نفسه. والمجتمع هو المجتمع الإسرائيلي مجتمع معسكر، شفناه في الإبادة كيف كله عبارة عن معسكر كبير بخدم بالجيش، فبصير في لحالة تعبيرات على مستوى مزح وعلى مستوى الجد، تعبيرات شباك، تعبيرات جيش، تعبيرات شرطة، مم. تعبيرات قمع، تعبيرات كذا. ايش رأيك؟ آه، اسمع، إذا بناخذ اللغة ثقافيا أكاديميا وهيك، بتوقع فيش لغة هي مبنية بهي الطريقة ولا العبرية. إذا بنحول اللغة بنقصد فيها لغة الممارسة، طبعا فيها شيء قمعي. يعني مثلا عندهن جملة عبودة عربية شغل عربي، هاي توازي شغل مش نافع، أو شغل معمول هيك زي ما بقول بالعربي من كف الإيد. آم، ال- الشتائم عندهن باللغة العبرية تستخدم بالعربي، بالذات الشتائم السيئة جدا، يعني اللي فيها بسموها احنا تراحيم، اغلبها بكلها في العربي. آم، الكلمات اللي بيستخدموها معنا اللي هي عربي بس احنا نسمعها عبري. يعني مثلا قصدي جيش اسرائيلي افتح باب. طيب، حتى الكلمات اللي بدي يستخدم، حتى العربيات اللي حافظين ان هدول افتح باب، او اشلخ اوعيك، وبتعرف بلاش اطخك، هن هدول الكلمات بتعرف مع الخاء ارجع ورا العبريه وتعال. يعني ارجع لورا وتعال. هدول حافظين طبعا، مش لانه حابب يقول لك شو بفكر، انما لانه خلص هو بيعتبر انه فيش حاجه يحفظ اكثر من هدول معك، لانه هدول هن خلص هذا هو مساحه علاقته معك اصلا، هن هدول خمس ست كلمات. هن علاقته معك، يا بده اياك تشلح وعيك، يا بده يطخك، يا بده يخلع لك الباب. فيش مناسبه اخرى انه يقرب عليك فيها اكثر. فقلت لك في عندنا مجموعة مصطلحات بتدل انه مش اللغة، انما الاحتكاك اللي صار، الانتراكتي هاي بين اللغة وبين الواقع السياسي، انتجت مصطلحات اللي هي بتدل على نوع من العنصرية، وعلى نوع من العنف، وعلى نوع من القمع اتجاهك. طب بدي معلش تستحضر مصطلحات أكثر. مثلا في سوريا، لأنه فرضا على سبيل المثال بتحركوا كثير بشكل مواكب عسكرية، فهناك بيحكوا بالرتل. فمثلا تحولت المصطلح الرتل إنه طالعين بدل زفة طالعين رتل. مهم. تمام، هذا اللي بحاول أقوله، إنه في لغات فعليا بتكون مرتبطة بتفاصيل ما هيك بتتحول. إحنا عندنا لأنه طوال الوقت بنحكي على الشباك، فتحوا لك ملف، في طلع عندك ملف، مم. طلع لي ملف، فتحولت ملف إلى أشياء عادية باليوم العادي. إحنا بنقول خلص جبت اغراض الطبخه وسكرت هالملف. يعني اها. بهذا المنطق بصير مم. تتعاطى، بس الملف اصلا طالع من غاد. فانا بالنسبه لي في الاشي اللي انت قلت لي عنه اللي بنعرفه من خلال القمع، بس بينهم وبين بعض بالنسبه لي بحاول افحصها اكثر، لانه التعبيرات اللي انت بتقولها عاديه بالنسبه له انا خصم عدو، فهو بيستخدم هذه اللغه معي. بصير يحكيها بينه وبين بعض، وهو بمكان مم. قوه ما عندوش، مش بمكان ضعف مثلنا اللي ممكن نقول ما تستخدمش هذا المصطلح من مره مثلا. فبس بينهم وبين بعض هل بيستخدموا لغة عنيفة، لغة ثقيلة، لغة أمنية؟ لما بروحوا الشباب من التدريب الجيش، بنعكس هذا الإشي على المجتمع، على عيالهم، على مساحاتهم. عم بحاول استحضر مصطلحات انه بالعبريه لها علاقه. بس مثلا هن مجتمع كثير عنده اختصارات في في الكلمات اللي بيستخدموها، انه باخذوا اول حرف من كل كلمه. آه، وكثير هاي الاختصارات بتكون ذات طابع امني حلو. مم. فقد ما في عندهم آه، يعني ممارسه بتتعلق في الامن، بصيروا يستخدموا كثير اختصارات امنيه. مثلا بتستخدم مثلا نجماش. النجماش هو هذا الجهاز الكبير
او الحافله الكبيره اللي بتنقل جنود. هي باختصار لايش مش عارف يعني، ما بدك تقعد تفحص شيء، يمكن بده يكون شيء. آه، في الشباب عندنا بيمزحوا بيقولوا نجماش نقالنا شامة يعني بالهاي، بس انه آه، آه، ففي او مثلا تسافش موني، اللي هو الامر رقم 8، انه كلياتنا لازم نروح على الجيش. انه حتى بعرفش كلياتنا لازم نروح على الجيش، خلص الامر 8. مم. رقم آه، فافكر بانه يعني كونه كلياته كما تفضلت هو مجتمع معسكر، ومجتمع اللي بتطلع وسرديته اليومية مبنية على انه احنا مظلومين والعالم بيكرهنا لانه لا سامية ولانه هيك ولازم نحمي حالنا. وهاي السردية برجع كل سنة بأكد عليها وبرجع عليها وبذكر فيها يعني. بنفس الوقت مع تجاهل الألم الآخر بشكل كامل. يعني أول امبارح كانت الذكرى اللي كلنا يعني طبعا موقفنا الإنسان والأخلاقي واضح فيها، اللي هي ذكرى ما يسمى المحرقة، ما فعلته النازية في اليهود في ألمانيا وأوروبا بشكل عام. بيرجعوا بجددوا الموضوع لأنه الأدبيات اليومية تاعيتهم مبنية على أنه إحنا مساكين، إحنا لا نظلم أحدا، أي حدا بنقدنا هو قصده يساوي هتلر، فلازم نتعامل معه. كل الفزع هذا اللي أجانا اللي تورثناه من المحرقة النازية لازم نرده على أي حدا بيحكي فينا حتى لو ما كانش هتلر، حتى لو كنا قاتلين أولاده. فهاي الأجواء بتلاقيها تستخدم دائما بالمصطلحات تاعيتهم، زي ما قلت لك يعني في كلمات اللي بيقولوها بالعربي، او مثلا بنتقدوا بالعربي، مثلا بقول لك ما زي صاحبك، يعني شو هاد صاحبك، بتنقال هاي بطريقه نكد، انه شو اصحاب انت وياه، يعني هذا ممنوع تكون اصحاب انت وياه. آه، يعني اذا خلال الحديث استحضرت جمل طب وائل، اخرى. اذا شفت بقدر اقرا نفس اللي انت بتقوله كمان من مكان عنصري، يعني هي انه كمان استخدامات اللغه بسياقات عنصريه تجاه العرب. في سياقات عنصريه، وفي في سياقات كمان سرقه ثقافه العرب. يعني الفلافل بسموه فلافل، والحمص بسموه خمص، وبقولوا طبعا هذا اسرائيلي، والتبوله بتصير تبوله وبتصير الهن. آم، مع انه تعرف ذكرتني بانه في لغتهن في اشياء بتدل على حقنا في الوطن. يعني مثلا شمسية، هاي البلاد هي بالاساس بلاد شمس مش بلاد شتاء، فاحنا بنستخدم، كانوا يستخدموا الشمسية عشان يوقع حالهم من الشمس. هنا بسموها مترياه من كلمة مطر يعني. مم. طبعا في اشياء مشتركة بيناتنا في اللغة. آم، فاذا بقول مترياه معناته جاي من اوروبا مش جاي من هون، لو انه من هون كان سماها شمسية. زي امبارح وانا اتجول في يافا، شفت حاطين تمثال نابليون. نابليون عمل مجزرة في يافا، قتلوا ب 4500 فلسطيني. فما كل اذا قتل الناس ليش حاطين له تمثال؟ المفروض يهينوه هذا تذكرت ليش، لانه قتل فلسطيني، ففي بالتمثال هذا اعتراف بانه احنا اللي كنا هون. آه... اوكي. وطبعا بالعبرية في لهجات، يعني بتشوف العراقيين بيحكوا عبري شكل، الاثيوبية بعد ما بيعرفش يحكي عبري منيح. الروس ليبرمان بده يطرد العرب من الداخل، هاي ما سموه ترانسفير، تهجير. هاي هي فكرته المركزية. آم، وبارش عبراني، يعني جاي حتى عبراني بيعرف ايش بده يطحينا من هون. طب وائل، ليه بسبوا بالعربي؟ فيش مصبيات بالعبري؟ مش عارف، وانا دائما بستغرب من الموضوع هذا، ليه بس في بيسبوا العربي. مصبيات بالعبري اصلا. طبعا، طبعا في. وفي واحد مره راهني بقول لي بانه يعني يهودي، بقول له هذا بدل انه فيش، قلت له لا، ذكرته سبيت له 20 مسبه بالعبري قدامه وسكت. طب انا اذا آه، بفكر اذا بفكر من عندي هيك الصبح كنت قاعد بقول انه هي المسبه لما بسبوا بالعربي مسبه يعني مضاعفه، لانه هو عم بيستخدم هذه اللغه اللي بيستخدمها بسياقات تانية. تمام. وبنفس الوقت فيها إشي يعني بتعرف عميق بالإيذاء، يعني لما بسب الأم. تمام. هو هون عم بضاعف الشتيمة مرة تانية، يعني مش اه عارف، يعني قعدت أقول إنه طبعا هذا بفكر من ذهنية العربي يعني.
بس ما بعرف ليه ممكن يختاروا كل شتائمنا او الشتائم الرئيسيه بالعربي وهم اللي يستخدموها بينهم وبين بعض. أنا بفكر إنه هاي يمكن مناسبة نعمل فحص ليش الشتائم عندهم تستخدم بالذات. قلت لك هاي مسبات الأم، الأخت، التراحيم القاسية، ليش كتير بيستخدموها على فكرة حتى بالمسلسلات، يعني مش بس باللغة اليومية تاعيتهم. اه يكون مسلسل كله باللغة العبرية، بس لما بصل على شتيمة بكونها بالعربي غير. من الاشي طالع. يعني بدي احاول احلل طب هذا تحليلات. دائما كان هيك؟ حلل. هو دائما كان هيك يعني؟ انت شهدت دائما عليه هيك ولا هو هذا إشي جديد؟ لا مش جديد، لا لا. لا لا، دائما الشتائم القاسية بالذات تقال باللغة آه، او مثلا في موقع عندهن مشهور كثير، وواحد من قضايا نتنياهو عليه موقع والله، لانه هي طالعة من كلمة انه والله، انه عن جد تقول والله يعني تحكي جد. فاخذوها العبريه وهن بيستخدموا معهن كلمه والله. فحتى بال اه في موقع انترنت مركزي، ونتنياهو متهم في قضايا فساد في قضايا في موقع والله. فبطلع انه هيك مسمينه بشيء جاي من هناك. بس طبعا بالاضافه لكل هذا في مشهديه السيطره على الحيز العام، في محاولات لسرقه كل شيء، كل يعني جغرافيا كل محل عربي حاولوا يلاقوا اقرب اسم عبر عليه وينسبوا له نفسهم. هي يعني هي هي راح اجي لها هلا. اه كويس. م. انت بتعرف انا اللي انتم بتعملوا برامج اعلاميه بتغلبوني. بنصير بنعمل اعداد عقبالك. بتصيروا فعليا خلص انت بتقفز من سؤال لسؤال وبتكمل فقرتك بالكامل وانا بقدر اروح يعني. اما بقول لك تمام. بنعمل اعداد عقبالك، مش. بس انا فعليا في إشي اللي بدي نفكر فيه مع بعض، اللي هي مره ثانيه قضيه الشتائم، لاني بعتقد انه في إشي على مستوى عاده احنا لما بنستخدمها عشان هين بني ادم م. ونمعن في اهانته. كويس. فانا استخدامي للمسبيه او الكفر او الترحم او ايا كان هو بكون الماكسيموم حسب لحظه الغضب. شيء ملفت انه انت لما بدك تسب تستخدم لغه يعني خصم او عدو. تمام. بلس بتستخدم حتى يعني ما بعرف اذا بينهم وبين بعض هم بيسبوا على اميات بعض. كويس انك انت كمان بتستخدم فكره اللي ترحم على الام او اه شتم الام وكذا. فانت هو عم بيستخدم الرمزيات تبعتنا احنا العرب يعني عشان كمان يمعن في الاهانه اكثر. عشان يعبر. ممكن ممكن بانه الشتيمه بالعربي فمعناته هاي مسبتين كمان بالعربي وكمان ائمك، يعني ممكن انه ايش طالع من هناك. آم، و ما فكرتش فيها قبل هيك انت؟ لا لا مش يعني اه ما اه كانت تلفت انتباهي يعني، بس ما تبحرتش انه الاشياء بالضبط من وين جاي. طيب. لما انت بتقول لي لغه احتلال، اذا انا بشوفها فعليا يعني عشان كمان بتعرف الاعداد الحلقه هذا عمل لي حاجز اكبر نفسي بيني وبين اللغه هاي. مم. انه انا ما عنديش استعداد اسمع اكون بمحل واسمع لغه عبري، بتضايق بنزعج يعني خاصه برا، فبنطلب نغير الاغنيه يعني ما غيرهاش بقوم. بالاول كان مع الموقف مش مم. مرتاحين يعني. بس مم. بعدين انا بالنسبه لي هذه اللغه هي اللي بتتغير فيها اسماء المناطق زي ما بلشت انت تتفضل المناطق بفلسطين ونحط اسماء جديده. تمام. عشان تحل محل منطقتي يعني هالقد الاشي بسيط. فهي بالنسبة لي مش لغة عنصرية ولا لغة ثقافية ولا ممكن يكون في ميوزك ولا معرفة ولا أكاديميا ويا جماعة إحنا مش المفروض يكون بيننا وبينها يعني نكون عنصريين والحكي هذا كلياته اللي بيهدف لحشرنا بالزاوية. لا، هي لغة احتلال مم. بالكامل. فابتداء من مسح الأسماء المناطق ووضع أسماء أخرى وحرماني حتى من قراءة الأسماء بالعربي. مم. تمام. او حتى وضع اسماء بالعربي اللي هي بتكون بالاساس اصلا بالعبري. انت بتوافقني بهذا الموضوع؟ هي لغة احتلال يعني ما فيش تفاوض فيها هاي. اه ايش جابت لك هاي اللغه؟ يعني هي لما اجت، لما انت بلشت تسمعها شو اجى معها؟ يعني مثلا بقول هيك: كل شعب بالعالم احتل شعب اخر ترك له شيء، او اذا عشان بدنا نحكي شوي على الاتراك او اجوا عند شعب اخر. طيب، على اساس اذا في حدا عنده راي اخر في الموضوع التركي. الاتراك تركوا في البلاد، واللي كانوا ياخذوا جباي وكانوا هن المسيطرين في البلاد، بس
بتلاقي مبنى تركي، مستشفى تركي، مساجد تركية، كنائس بنيت في الفترة التركية. هدول شو جابوا لنا؟ دمار ودمار وخراب وخراب. أو حتى الإنجليز لما كانوا هون، مم. مستشفى إنجليزي. هون فيش، عملوا لنا بس حواجز. يعني المباني المنشآت الوحيد اللي أعطونا إياها الحواجز، وعشان هيك إحنا بنسمي الحاجز محسوم. وأنا بستغرب حتى اللي بسميه معبر، هذا مش معبر، هذا حاجز. في يعني اذا بتيجي بتقول لما بلشت تسمع هاي النغمه شو اجى معها، ما اجاش اشياء منيحه. فيمكن باجي بقول طيب اذا في لبنان بيحكي فرنسي مرات، او في دول معينه، او مثلا الناس شباب صغار بحب يزت كلمات انجليزي وهو قاعد يحكي، على اساس يفرج انه هاي جزء من الثقافه، انه هذا اللغه مرتبطت بثقافه معينه، او ارتبطت. هون ما ارتبطتش باشياء لطيفه بتاتا يعني. فقلت لك المشكله بنفع، انا اصلا مع كل واحد يعني بحب يتعلم عبراني، بيعرف يعني ليكن اما نفسيا هي مرتبطه طبعا باشياء اللي تقدرش تمدحها، تقدرش طب تمدحها. وائل، ليش هي فعليا دائما بتيجي بمكان تحل مكان العربي؟ يعني من تغيير اسم محل، شارع، منطقة، بلد. اذا بتحكي على البلاد في الداخل، يعني انه اه، في اه. الداخل جزء من السيطره على مشهديه المكان. انه مثلا في حيفا في المسجد الكبير الجريني، وحده كان مباني ظهر العمر، اللي هي السرايا، كان اعلى مسجد هو مسجد الجريني. فراحوا هناك وعملوا هدوا سرايا ظهر العمر، وعملوا اعلى مبنى حكومي محل هذاك عشان يفرجوا الفارق الموجود. مم. مم. وادي الصليب في حيفا مثلا، تاركين الدنيا كلها في كل العالم. لما بيحكوا عن عن منطقة تاريخية أثرية بحافظوا عليها، وإذا بتلاقي غرفة صغيرة بشك إنه في لها علاقة لإشي يهودي، بحافظوا على المكان، وبيجيبوا هدول اللي بيعملوا الحفاظ على على الحجر، وبتعرف هدول المختصين في الحفاظ على المباني التاريخية، بيجوا على البلدات على المناطق العربية، وبيكون الهدف الأساسي عندهن إنه أهد أنا كل شيء موجود. فعمليا بتشوف بأنه في إشي كل الوقت مرتبط بين اللغة وبين السيطرة على آم، مشهد المكان وعلى الأسماء الموجودة. وبالإضافة قلت لك اللي بيحكي معك اللغة إسا في أول لقاء معه في الشارع، هذا مبتسم ولا مكشر؟ طلع على تعبير عينيه، هذا مكشر، وهذا مش طايقك، وهذا غاضب عليك، وهذا بيحاول، إن كان شرطي وإن كان أنت عارف يا زلمة، بيكون شرحني اكثر. انت كانت أرقى خبرة. شاب، أرقى شاب وأرقى صبية بالعالم. طيب، فايت على التخنيون اللي هو معهد الأبحاث التطبيقية، طيب، اللي هي أهم جامعة في إسرائيل. وعلى فكرة إحنا عددنا 20%، في التخنيون إحنا 40% كعرب. وإحنا تقريبا 60 65% من الصيادلة، وإحنا تقريبا 40% من الطاقم الطبي، بين أطباء وبين نارس وهيك. آم، أرقى صبية بيكون حارس عادي عادي، مش استعمل كلمات أخرى، حارس بسيط، بقول له افتح الشنطة ولك. يعني أنت فاهم إنه في بصفي، إنه بتعرف إذا في قسم ساديته وصلت، إذا بتصفت كل العرب وكل اليهود، تصفت كل مم. اليهود، أسوأ واحد يهودي وراه وبعده، يعني وراه بيجي أحسن واحد عربي وبتكمل. آه، في صورة أحمد امبارح شفتها، مجموعة يساريين عاملين إشي إيجابي، عاملين جايبين صور لأطفال من غزة ورافعينها في تل أبيب. خطوة حبيتها، وبقولوا للناس بأنه طلعوا من قاعدين نقتل، مش كثار هني، بس اتحرك عندهم جانب إنساني. آم، في واحد إعلامي يهودي، وأنا بعرفه يمينه هيك، حاطط صورته ماسك طفل يهودي عربي متأسف في غزة. أنا تفاجأت إنه هذا يعني من منيح والله. تعرف شو مكتوب غاد؟ بدي أقرأ لك إياها لأنه مكتوب
صورة أجيك إياها بعد تبين عندك. هذا هو. تمام. بس الصورة كاتب: صورت لذكرى طفل فلسطيني لطيف كان يمكن يصير قصار بدون ما يعطيني فاتورة لو إنه الجيش ما قتلوش. مش خسارة عليه؟ يعني كل ما أتذكر المشهد وقف بين أشخاص ماسكين الصورة، عندهن الجانب تحرك عندهن إشي إنساني، ومسك صورة هذا الطفل وكاتب فوقه كان يمكن يطلع قصار ويشتغل بلا ضريبة. يعني العرب عندهم تهرب ضريبي، فاهم؟ وكان ممكن يكسر لي البيت بسعر رخيص. حرام إنه قتلناه. وائل، انا بقول اني ما بعرفش، عبره بالنسبه لي كانت نعمه يعني. في بدايه بدايه الحرب شعرت انه جزء كبير من الاخوه في ال 48، الاخوه والاخوات انتم يعني اخواننا في الوطن، بتتعرضوا لبروباغندا ولتضليل ولتاثير ولقمع بس من خلال وسائل اعلام كبيره، ومنها كمان قراءه بوستات مثل هاي يعني. بتعرفوا في سؤال قديش ليه احنا لازم نعرف عدونا؟ يعني هذا هلا نقاش تاني، بس بالاساس بنفع كلي تحديدا بفتره الاباده. شو الفارق بيني وبينك على مستوى نفسي؟ انتوا، ومش انت الحدا المختص او الحدا اللي عارف كيف تغربل وتتعامل مع الماده اللي موجوده في الاعلام، الحدا اللي اكثر بتعرض بيفتح استديوهات التحليل عشان يعرف شو بده يصير فيه او شو بده يصير في اهله، في الوقت اللي انا معفي منه تماما، وفي حاجز ما بيني وبينه اني انا ما بعرف هذه اللغه، فما بعرف، ما بتعرض لها. شو صار فيكم انتم بالسنه ونص هدول؟ بدي أرجع أضوي الكاميرا عشان أرجع لك. طيب ثواني يلا. شوي عشان سؤالك. هي معناها كل نص ساعه بتفصل. مش المفروض هيك؟ أنا بسوي فيها مباشرات بس مش عارف اليوم مالها من جني، أو يمكن لأنه كثار الأشياء المربوطات فيها بجوز. اوكي. مم. شو صار فيكم نتيجه نتاج البروباغندا اللي كانت موجوده باستديوهات التحليل؟ شو صار بالمجتمع الفلسطيني بالداخل؟ مشاهدتك للي بيصير في غزة، ثم مشاهدتك لشو بيحكوا عن اللي بيصير في غزة. إيه، بدي أعبر عنها بأبسط طريقة الناس بس ما بتقولها. بدي أمسك التلفزيون وأكسره. بدي في شاب ممتاز بكل بحضر لك الفقرة كل يوم، النافذة تلخيص الإعلام العبري من أول الحرب، أنا كل يوم بلخصه. بقول له بس أنت بتعرف عبراني منيح، يعني بيعرف عبراني أحسن مني الشاب، ليش تحتر؟ قال لي بطلت أقدر أسمعهم، بطلت أقدر أسمعهم. مم. أه أنت بتشوف الأطفال عم تبكي في غزة، تتقطع في غزة، وبتشوف بعدين واحد اللي هو كان عامل لي فيها يساري ومثال للشخص المنطقي والإنساني وكل هاي النظريات، بقول بأنه فيش أبرياء في غزة، أو بقول خسارة قتلنا بس 20,000 أول شهر، كنا لازم نقتل 100,000 كان الناس معنا. آه، كمان حتى في الشارع أحمد، يعني في الشارع بأنه نفس الناس اللي مرات كنت تقعد وتحكي معهن وحتى مرات تشتغل معهن، فجأة بتشوف بأنه، أو مش بالضبط فجأة يعني، بس أنه بتشوف أنه صار يحاول يلاحقك، وصار يحاول يفحص إذا في إمكانية بأنه يلاقي لك بوست أنت حاطه أو ستوري أنت حاطته عشان يحفظه عنده. آم، آه، في صحفي اسمه سعيد حسنية من الداخل قال رأيه السياسي في قضية تتعلق في غزة. هلا بغض النظر عن تفاصيل شو قال يعني، بس هذا الصحفي فرجتك شو كاتب، ولا حدا بيسأل بروح بينام. في لما انت بتسمع بتكون عم، مش تقريبا بتبكي، بتكون عم تبكي، بتكون انت تتحمم مي دافي وشاعر محالك، شاعر شعور خياني بانه الدنيا برد وانت عم بتتبع الاحداث هناك، وتحممت بمي سخنه. بتصير تفكر طب شو اللي عم بيصير هناك؟ كيف يعني انت قابل انك تعيش بنوع من الجو الحلو في البيت، وعلى التلفزيون والله يعني مع انه انت مش رح تقدر تاثر اذا رحت تحممت في
او دفيت بشيء تاني. آه وبنفس اللحظة بيطلع واحد في قناة 14 بقول، وانا مش يعني بترجم حرفيا، بيعمل هيك بايديه، بتعرف نوع من اللذة يعني. بقول انا اسمحوا لي بطلت اعرف انام بدون ما اشوف البيوت عم تقع في غزة. يعني اذا البيوت ما تهدمتش هو عنده مشكلة ينام. في اشي بفلك بالنص بكمية السادية اللي بيحكوا فيها، بكمية استحقار الآخر اللي بيحكوا فيها. آه يا رجل، صبية بتطلع عليها شكلها عملته لطيفة، عم بين قوسين عملته لطيف، بتطلع بالاستديوهات ومظبطة حالها وتحت كاتبين دكتور ولا بروفيسور ولا مش عارف ايش، وبتحكي عن أهمية قطع المي والكهرباء عن غزة. يعني في شيء لما تسمع عم بنحكى هناك، أنا برأيي في شيء مجنون، في شيء مجنون. وحتى أشخاص مثل جيدون ليفي اللي هو صحفي إسرائيلي يساري بنتقدهم من اليوم الأول للحرب، وبشوف باللي صار جريمة كبرى. طلعوا من كثير استديوهات. قناة 13 بطلوا يجيبوه، وقناة 13 لسه عاملة حالها معدودة على الأشياء الإيجابية. على سيرة اللغة والتعامل، في واحد اسمه تسبيح حزقيالي، اللي هذا كان قبل كم سنة ربى لحية وراح على تركيا وعلى بعض الأماكن في أوروبا، وفات على المساجد، كان عامل حاله عربي، هو بيعرف له شوية عربي يعني. ومسمي حاله خبير العرب بإسرائيل، وبقول دائما العرب متأسف، خبير العرب في المنطقة كلها مش بس إسرائيل. وبقول العرب في حارتنا، قصده عن الشرق الأوسط حارتهم. آم، عنده برنامج كامل اسمه عربستم، وبعرض العرب بالصورة بالصورة النمطية اللي بتيجي على بالهم. او مثلا عمل فيلم اكيد يمكن سمعت عنه، اللي اسمه فوضى. فيلم اسرائيلي استخدموا كلمة فوضى بالعرب، استخدموها. وهي كمان يمكن انه مرتين كمان فوضى، وكمان يعني انه بالعربي، يعني انه فوضى يساوي هم عربي شاطرين شاطرين، هم بيلعبوا نفس اللعبه تبعتنا. بتعرف انت فيه نقاش كمان مش معبر ولا حاجز، انه نحكي له محسوم، اه لانه هذا محسوم. اه يعني طبعا هو هذا مش حاجز. ممكن يكون في حاجز شرطه باسطنبول، باوروبا، مكان تاني مم. يعني. بس هذا مش حاجز، هذا محسوم، اه لانه هذا بيجي مع حموله استعماريه له بالكامل يعني. طبيعته. مم. بس صح. وائل، انا كنت بحكي لك على الاستديوهات، وبطلع من مكان تاني انه في إشي على مستوى فرضا المجتمع الفلسطيني ككل بخاف من التهجير، بخاف من الجرائم، من المذابح، من هذه النقاشات. انا بفكر انه مثلا اهالينا في غزه تعرضوا لها، شافوها بشكل مباشر. في الضفه فعليا كان اقل التواصل، او ما صار المجازر اللي موجوده في غزه، وكمان مش موجود اللغه العبريه بالكامل. بال 48 هم كانوا بشوفوا انه بالضبط انه عم بيتم التبشير او الاشاره لانه ستكون هنالك مجازر او هدم بيوت، وبشوفوها. في جانب من النقاش على مستوى اخلاقي كيف تفضلت حضرتك. من مكان تاني وائل، في إشي سياسي. يعني انا بالنسبه لي بسالك من محل، واعتقد انه صار في قلق كثير. تعرف هاي بال 48 رح يرحلونا واحنا اللي ضلينا، مم. وفكره انه يعني مش المهم تعبر عن رايك، بس المهم تضلك قاعد بدارك، او مش مم. المهم تعمل كذا. فانت صفيت بمحل اللي مهدد بشكل مباشر، في ماكينه اعلاميه قاعده بتهددك، وانت قاعد بتشوف الاسرائيليين والله قادرين عملوا مجازر في غزه، وقادرين يهجروا الناس، بالتالي قادرين يهجرونا. انا مش قادر اعرف يعني مثلا ساعدنا نفهم شو يعني التعرض لهذا الاعلام من خلال هذه اللغه، من غير ما يكون في الحاجز اللي موجود، عدم معرفتي للعائلات اللي موجوده حواليك. كيف هذا الاشي اثر عليهم؟ تشعر انه في مجموعة ناس انجنوا، تشعر انه في وحش جريح عم بضرب كل محل، ممكن يضربك، وممكن يساوي أسوأ إشي فيك كمان. وهذا الشعور اجى وقت غزة، ازداد لما شفنا انه صار في تهجير في الضفة. بانه والله اللي هجر مخيم جنين والناس ساكتة والعالم ساكت، وفي حوالي 40 45 الف مهجر. يعني العدد زاد اخر اسبوعين، يمكن وصلنا فوق ال 50 الف مهجر، وفي الضفة وفي جنين اللي احنا بنروح عليها، اللي هي قريبة علينا، اللي احنا بنشتي من غاد. إذا أجوا سكروا على منطقة معينة في منطقة المثلث مثلا، وقالوا هاي إسا صارت للضفة تهجير، أو قالوا
قصفوا منطقة معينة، قالوا معكم يومين تروح على الأردن، في شاب من عندكم طلع طخ رصاصة بعرفش وين، صرنا نشعر بأنه هذا ممكن يصير. بتعرف أحمد، في كتير ناس في الداخل بهاي الفترة حولت مصاري لبرا. أنا في إلى أصدقاء بيشتغلوا في بنوكي، قالوا في كتير ناس عندهم توفيرات هون، فتحت حساب خارج البلاد وحولت، لأنه صار في إشي عن جد ممكن جدي ممكن يصير. إحنا قبل 75 سنة تهجرنا، بس في ناس بعدها بتروح على بيت أهلها في صفوري أو في أرض أهلها في معلول، لأنه كرة فلسطينية مهجرة، أو في الشجرة. بقول لك طبعا ما حدا كان متوقع بال 48 إنه هذا يصير. اليوم موضوع أعقد، اليوم علاقتنا فيها علاقة اقتصاد بينات بعض، بس إذا أجوا على منطقة معينة انجنوا قالوا أنتوا لا. وبحالة عجز عالمي وعربي موجود، وسامعهم كيف بحرض وسامعهم كيف بيحكوا، والأخطر سامع بهاي اللغة يحلل كل شيء. يحلل يعني كل شيء بصير حلال. أي إشي بخطر في بالك. يعني بالأول كانوا يقولوا قصفنا هدول البيوت لأنه طلعت منهم صواريخ، بعدين صار يقولوا قصفنا هدول البيوت لأنه بدنا نشوف مسكرين علينا، أو عشان نشعر بالطمأنينة إنه في بيناتنا مساحة فاضية. بعدين لسه عم بيقولوا قصفنا هاي البيوت هيك لأنه بدنا نضم هاي المنطقة. أول حرب كنا نسمعها بتناقشوا بعض، والله حرق البيوت كان صح ولا غلط، أو قدين نحرق بيوت في غزة. إسا بطل يعني في أشياء اللي حتى بين أول حرب وآخر الحرب بطلوا يتناقشوا فيها. تسمعين أول حرب قالوا بالعبرة بأنه الصاروخ اللي قصف مستشفى المعمدان، تذكر المجزرة الكبيرة اللي كان فيها 500 شهيد أول الحرب، هاي مش إحنا. أبو عبيدة خبط صاروخ علينا، الصاروخ وقع قاعد بالغلط. بعد شهرين صاروا يقتلوا 1000 ويقولوا هاي إحنا، واللي مش عاجبه الله يرضى عنه ما عجبه. كنت سمعت في قناة 14 قبل فترة قصيرة، إذا في وزارة الصحة في غزة قالت مثلا في 100 شهيد، يصيروا كله وزارة الصحة تدعي انه في 100 قتيل هناك، 100 مخرب. طبعا بيحولوها للهجة تاعيتهم. هلا هذا الحلو، كانت بتكون ماسك الانستغرام وشايف صورة الأطفال مستشهدة، وتطلع على التلفزيون في صورة أطفال، في قصف بس من بعيد، فيش زوايا من تحت. على فكرة بالإعلام العبري بصوروش غزة من تحت، بس من فوق. تطلع بتشوف على شاشة تليفونك من تحت، وسامعهم بقولوا قتلنا 500 و 300 مخرب، وانت عم تطلع على الصورة بتشوف التناقضات. ف كاسي يعني. كنت اقول لك في قناه 14 كانوا يقولوا عرايهن في وزاره الصحه الفلسطينيه انقتل 100. اسا لما جدد الحرب وزاره الصحه قالت ان استشهد 429 واحد في اليوم الاول، تذكر في تجديد الحرب. تعرف شو كان في قناه 14؟ قتلنا حوالي 500. يعني بطلوا يعملوا الرقم لتحت، صاروا يدوروا لفوق. يعني انه انت قد قلت لي 420، انا بقول لك لا قتل لك 500، يلا روح. في يعني حتى تسلسل الإعلام العبري خلال الحرب فيه إشي يا رجل مفترس. عشان هيك وائل، بس تسافروا برا بترتاحوا من العبرة. لما أنزل عجنين برتاح من العبري، ومش بس برتاح بالعبري، لما كاميرا مش كلغة، وبدون أي توجه عنصري، بدون أي توجه عنصري لما تمثله لما في ناس كثير كبار بالعمر بحب ينزل عجنين، ومش لأنه جنين شوي أرخص من الداخل، ومرات بنزل وبحط بنزين ومشوار لو إنه ضله هون بكتير أرخص له. طيب ومستعد يستنى الحاجز ومستعد هيك. انا لما بنزل على جنين او على رام الله بتنفس هواء مختلف. اقول لك اذا باكل مخالفه، مش بيجي مرات بحطوا لنا هاي على السياره على العجل عشان صفينا محل غلط، والله وانا مبسوط. بكيف انه في سلطه تابعت تعرف والله انبسطت انه في مخالفه مكتوبه على السياره انه انت صاف محل غلط لازم تدفع 50 شيكل، شي 12 دولار للهي، يعني مكتوب بالعربي. بكيف في حدا اعطاني مخالف بالعربي؟ قضايا بتجيك، قضايا محاكم مثلا، او مراسلات داخليه للسلطه الفلسطينيه بتقراها، هلا بكونش عاجبني شو كاتبين السلطه، طيب بالمره، بس بكون مبسوط بانه في بالعربي شيء مكتوب وله طابع رسمي وله طابع حقيقي. طبعا السفر آه يعني فيه استراحه.
يمكن يعني قلت لك المخ هو صعب يفصل بين الاشياء، بالاخر هي بتلزق الاشياء، هي ملزقه بين لغه وبين الممارسات المتعلقه في اللغه، وخصوصا بعد 7 اكتوبر. انت بتعرف احنا سابقا كنا محتاجين نعمل هذا التأكيد، مش اشي عنصري مش اشي عنصري، بس هو الواحد اصلا يعني اليوم مع نتفليكس، مع الشبكات اللي موجودة افلام وموسيقى وكله، الواحد بسمع كل موسيقات العالم يعني، من غير ما يقعد يسأل وين هذه اه ومين هاي. بس انا بالنسبة لي بكون في مكان وائل اذا بسمع لغة اجنبية، مهم العين ذاني تتوتر وانا بتوتر لحد ما اتاكد انه هذا مش عبري. لاني انا بصير اشوف انه بنيه الشخص اللي قدامي هي بنيه مقاتل، يعني ما بقدر اتعاطى انه هدول ثلاثه عاديين قاعدين بمطعم جنبي، ما بقدر اشوفهم هيك، شوف انه في اه 3 جنود ماخذين اجازه من القتل وجايين هون، او ممكن يتم استدعائهم وينزلوا على القتل، هيك بتعامل معهم، يعني مجرد اسمع اللغه. و... وانا افكر المذنب بالموضوع هو المجتمع الاسرائيلي بالاخر، هو اللي حكى معنا لما كان يجيب سيره هاي اللغه، كان يستخدم بس يعني بس هذا اللي كان يستخدمه، يعني انه يعني بتقول انه احنا ما عندناش مشكله مع لغات اخرى، بس المشكله كيف هن يفسروا احمد هذا الموضوع. فسروا هذا لانك انت لا سامي ولانك انت عنصري، بس هاي خلصنا الغرب. منها هاي، تعبانين احنا منها هاي. يعني اه هو يفكر كيف بده، احنا خلص يعني مش رح نضل عايشين حياتنا منبرر، يعني بتعرف من واحنا وصغار ربيانين على انه ما عندناش مشكله مع اليهود، عندنا مشكله مع الصهاينه. تمام، طلعت امم هذه بعد يعني بالسنين الاخيره بطلت كافيه. فانت لازم تكون ما عندكش مشكله مع يعني مع كل الصهاينه، في عندك مشكله مع بعض الصهاينه، او يعني طول الوقت بضلهم يجرجروا فيك لمكان تاني. وبتعرف نفس الاشي لما بتيجي تطلع اسرائيل كيف تشتغل على البروباغندا بالاعلام، كيف بتفرض روايتها. لفتني رقم على بتعرف في مواقع لما تيجي تدخلها بكون في لغة الموقع امم على على مستوى شبكة الإنترنت، في تقدير بيحكي بأنه 0.4 من واجهات المواقع على مستوى شبكة الإنترنت باللغة العبرية. كويس، في محطوطة اللغة العبرية لأكسس، و0.5 محطوطة اللغة العربية. تخيل. طلع 1.6 1.6 تركيا، الأتراك مثلا. تيجي بتطلع أنت يا رجل بتصير تقول انه 6 مليون حدا اللي بيحكوها بشكل، يعني 6 مليون بيحكوا هذه اللغه لغه اولى. تمام. وعندك تقديرات بتحكي من 2 ل 4 مليون او 2 ل 3 مليون اللي هم بيحكوها باقل. فانت احسب انه في 10 مليون موجودين، مش كافي انك انت تفرض لغتك على مستوى العالم على كل واجهات المواقع، الا شكل الابتزاز زي ما انت قبل شوي اشرت لقضيه الاستخدام المحرقه واستخدام التهديد واستخدام كذا وكذا وكذا، لدرجه انه بصير اوتيل ما في اسطنبول بحط علم اسرائيل عشان يكون ودود معك، يعني ودود مع هذا الشعب، ودود مع هذا المجتمع. موقع ما بده يروج حاله، زي ما بيجوا بيختاروا بحطوا علم المثليين او رمزيات، بحطوا كمان علم اسرائيل او اللغه العبريه عشان يستعرض رسائل ما. فواضح لي كمان برا انه اللغه بحد ذاتها هي في لها رسائل، حضورها في له رمزيات ودلالات كمان. ولما الموضوع بيجي على المسألة الإسرائيلية أو المسألة الصهيونية في العالم، له قوانينه الخاصة فيه. يعني أي دولة أخرى لو ساوت 1 على 1000 من اللي بيصير في غزة، كان العالم كله تتعامل معها بطريقة مختلفة، أو على الأقل كان سرعة رفضه لها كان أعلى بكثير. بس ده كل شغلة بين قوسين لصالحهم. في الويكيبيديا ما عنديش الأرقام بالضبط، ولكن المعلومة متأكد منها، يعني أنا ناس الأرقام ولكن متأكد من دقة المعلومة. هن نشطاء جدا هناك، مم. نشطاء جدا في ما يسمى بالهسبرة الإسرائيلية، أو الشرح الموقف الإسرائيلي. في طواقم وفي وزارة وفي تمويل، وعلى فكرة مرات بشوفه عربي لا يمثلنا بأي شيء. طيب، بدي أترفع أذكر أسماء أصلا، يعني قرفان أذكر أسماء أصلا، ولكن من هدول يعني لا يمثلنا ولا يشبهنا بأي شيء، بنجاب على الإعلام العبري لحاله حسب استطلاع لجمعية احتمال أو سيكوي، يعني جمعية عربية عبرية. قالوا هذا الشخص انجاب على الإعلام العبري ليمثل العرب الفلسطينيين 4 أضعاف كل أعضاء الكنيسة العرب المنتخبين مجتمعين لحاله، وعنه تقارير وتلفزيونات ومش عارف إيش. ووزارة الخارجية الإسرائيلية ووزارة ما يسمى الهسبراء، شرح الموقف بحب يسموها، بتاخده تقريبا كل أسبوع هو ومجموعة معه على أماكن مختلفة بالعالم،
عشان يشرحوا وجهة النظر الإسرائيلية. شغل العرب، الشباب العرب في الموضوع هو شغل فردي. هو شباب هو لحاله بقرر يمنتج أو يكتب أو يعمل فيديوهات أو يشرح أو يعمل مظاهرة في جامعته أو مش عارف إيش. فهن من ناحية إصرارهن على إدخال لغتهن في كل مكان، على شرح موقفهن، تنظيم شرح الموقف، تمويل شرح الموقف، إقامة استغلال السفارات اللي في كل الدنيا لشرح الموقف، وبشكل نشيط جدا، بشكل يا أخي بتعرف بن كفير نشيط نشيط. بروح على القدس، بيجي على الناصري، بيطلع على حيفا، بروح هون بسافر، بصور، برجع من واشنطن دغري يا أخي بدور على حدا نشيط عن الشكل عنا يا دوب بتلاقي في إشي قاسي، إنه إحنا أصحاب قضية عادلة ولكننا مش أحسن محامية إلها. هن أصحاب، هن المفروض المتهم وهن أصحاب القضية اللي بلا عدالة، وبدون وعندهم محاميين وبيشتغلوا على الموضوع. ثبت لك يا مرة ما إنه صرنا فايتين مونتاج على القناة. كل اللغة هذه هلا بحد ذاتها إذا بنرجع في تاريخها وائل، يعني بنقول إنه هذه اللغة بتم فرضها فرض من أول يوم، يعني بتم انتزاع الاعتراف فيها من أول يوم. من الصورة لفكرة إنك أنت ممكن تكون في بلد ما وبتلاقي العبري موجود، تيجي تسأل ليش مش عربي في عبري، بقول لك لأنه جونا إسرائيليين وطلبوا نحط اللغة. باسطنبول تيجي بتسأل ليش حاطين علم إسرائيل على الباب، بقول لك لأنه اجونا سياح إسرائيليين أو بيجونا وطلبوا. احنا فعليا ما بنطلب، يعني لا يعني في إشي اللي حتى احنا واضح لي ما بنفكر بمنطق النشر والانتشار حتى على مستوى أفراد. مم. ومهما احتفينا بالجهود الفردية تبعت انه فرد بمنتج وبيعمل، بس هو ما بيشتغل ضمن عمل مؤسسي او عمل مم. مؤسساتي هيك كبير جامع اللي بيعمله. هم واضح لي هيك. وبمكان تاني كمان شفنا انه حتى منطق عملهم في الهسبرة، هم بجانب منه على سبيل المثال تدريب محررين في أو ويكيبيديا، تدريب طبعا محررين اللي انت ذكرته. بظن كان في يعني زميلة او صديقة مشتركة اطلعتنا كانت يعني ضالعة في ويكيبيديا، فوقت صدمتني لما قالت لي بتعرف المحتوى العبري اللي موجود على ويكيبيديا ممكن هذا بقول يتجاوز لك. المحتوى العربي. هذا بقول لك إياه. كانت معلومة صادمة مم. اصلا بالاساس. بعدين بتصير تعرف انه في تدريبات كانت بتتم بشكل مؤسساتي لفرض هذه اللغة ولفرض الرواية تبعتها، وصارت اللغة هي مدخل للرواية وائل. أحمد في أحدهم هدول تعون المناظرات أو تعون الهسبراء العرب، كنت في مناظرة معه لما مسحت فيه الأرض، يعني موجود على اليوتيوب الأشياء. بس بعد أسبوع محرر القناة شافني بالبلد بقول لي بتعرف إنه بعد المناظرة أخذوه على آه، اللي بدربه لمسرح شو اسمه المسرح العالمي هذا اللي بيطلع عليه تيدي، مم. المسرح العالمية، أخذوه لهناك عشان يدربوه، وجابوا له مدربين خاصين للغة وللعبراني وللعربي وللإنجليزي، وحطوا المناظرة، وجابوا له تدكس خبير قصدك؟ تيدكس متأسف، وجابوا مم. له خبراء آه، في لغة الجسد، وخبراء قانونيين، وخبراء في التاريخ قعدوا معه، وكانوا يحطوا المناظرة ويوقفوا شوي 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 عشان يقووا عوده في أي نقاشات أخرى. بس بدي أحكي لك على سيرة ذكرتني في قصة العنصرية. تعرف إنه في مقامات ليهود من قبل النكبة، مثل مقام النبي صموئيل. طيب هذا كان قبل النكبة، ما خطرش ببال حدا من الفلسطينيين في الداخل، وكنا الأكثرية نهدوا. يعني إحنا ثقافتنا العادية ما فيها عداء اتجاه الآخر. قبل النكبة في ناس كانت عايشة في طبرية يهود. قبل النكبة لما صارت بداية النكبة في ناس في قرية الشجرة كان فيها عربي كان فيها يهود، اللي هي قرية نجر علي، راحوا عند اليهود انه اطلع احكوا لنا معهن. كان في سذاجة يا اخي في التعامل، انه فكروا بانه الاشياء ممكن تمشي بطريقة مختلفة. يعني قصدي اقول لك بانه في مرج بن عامر بلد يهودية حد بلد عربية، لما قبل النكبة
فطبعا كان في مقبرة للبلد العربية، مقبرة للبلد اليهودي. قبل النكبة البلد اليهودية انتقلت للسكن في مكان آخر. تمام. شافوا طوروا فكر أحياء يهودية جديدة، ترك البلد. أولاد البلد الفلسطينيين صاروا يدير بالهن على المقبرة اليهودية. لما صارت النكبة راحوا هجروا البلد العربية، بطلوا موجودين. اليوم المقبرة حد قرية سيرين، سيرين وعولم والحثي في مرج بن عامر. المقبرة الإسلامية اليوم هي لمرعاة البقر، والمقبرة اليهودية كمل المحافظ عليها بس هاي المرة من اليهود، وزبطوها ورتبوا الأمور حواليها وسيجوها. فبقول لك يعني إذا بتيجي بتطلع على تسلسل الأشياء، لا من ناحية لغة ولا من ناحية مقامات أو رموز، يعني عاديناهم قبل النكبة. بدي احكي الإشي لك كمان بلش. شغله بدي احكي لك كمان شغله قبل وائل، م- معلش بدي اقاطعك. قاعد بفكر كمان انه ما فيش اشي مشي معهم على مستوى اللغه غير بالبلطجه. م- يعني بدي اخذ مش الشيء الاكاديمي النخبوي، يعني هذا بحث اخر. تمام، هذا بيحتاج الى سياق اخر، يمكن يعني حلقه لحاله حول الاكاديميه الاسرائيليه والمعرفه الاسرائيليه، اذا في معرفه كافيه بالعبري اصلا تتصدر للعالم او هم او لا. بس مثلا خدها على مستوى الاغاني، انت بتعرف كل فتره بيطلع على يوتيوب وعلى كل مكان في اغنيه ترند بتقلب في كل مكان. عند م- الامتحان الحقيقي ليه؟ لانه الناس سمعتها حبتها. م- تمام، او كان في مستمعين كفايه لهذه اللغه. هذه اللغه فعليا، يعني انا ما بتذكر انه كان في اغنيه ترند غير ما قبل الانتفاضه الثانيه وجزء ترند في طول كرم. يعني بس خارج سياق فلسطين، مثلا تطلع انت على سبوتيفاي، تطلع على يوتيوب، تطلع على فيش. كذا، توب 20 على مستوى العالم، انا ما بتذكر امتى كان في، يعني ما بعرف، ما خطر لي، بجوز كان مره او مرتين، بس ولا مره كان فعليا كيف بعرف في اغنيه عبريه ترند على مستوى العالم. لانه مش قادرين يفرضوها ولا بهسبرة ولا بمؤسسات ولا بغيرها. انت فعليا يعني بتحتاج لغه موجوده في لها مستمعين، ناس بتتجاوب معها، بترفع الاغنيه، بعدين بقيه الكوكب بسمعها وبتصير ترند. انت يمكن حجم الاشي ببان بنمط مثل هيك، يعني انه انت بامكانياتك اللي بالامكانيات اللي بتتساوى فيها مع بقيه اللغات الثانيه من غير بلطجه، ما فيكش تفرضها. عشان هيك أنا بستغرب تصديقا لكلامك عزيزي بأنه شو يعني واحد قاعد بيسمع أغنية بالعبراني. يعني وين الجماليات بالموضوع باللي قاعد بتسويه؟ فيش شيء حلو. أو مثلا قال لما صار تطبيع مالكم طبعتوا شباب، قال معجبين بالتكنولوجيا الإسرائيلية. كل العالم فيه تكنولوجيا، كل العالم فيه تكنولوجيا. في إشي مسمين تكنولوجيا الزراعة الإسرائيلية، فرجيني إياها. الخضرة هون أغلى من كل محل، وين التكنولوجيا تبعتك يعني؟ ففي فيلم عايشين فيه، حادث سير صغير بصير في شارع رقم 6، هذا البقطاع إسرائيل في الطول، بتكفل نص الدولة. احتراق شوية أحراج قبل كم يوم قرب القدس، قعدوا 3 أيام يطفوا فيها. قبل احتراق أحراج قبل كم سنة الحريق الكبير في الكرمل، استعانوا في كل دول المنطقة. فبقول لك تكنولوجيا تكنولوجيا تمام، في تفوق عسكري وهو بالأساس تفوق عسكري جوي على كل المنطقة، ومساعدة أمريكية ومش عارف إيش. تمام. أما الإعجاب الزايد، هلا ممكن يعني تقول لي طلع هذاك والله صوته حلو، والله هذيك الفكرة عجبتني، تمام. أما الإعجاب الزايد بقدرش أفهمه إلا إنه هو جزء من عقدة الآخر اتجاهك، أو عقدتك يعني مني لآخر. وإنه بتعرف في مقولة بعلم النفس إنه المقموع يثار إعجابا لاحقا بالقامع. الإشي طالع حسب اعتقادي، بس من هناك يا أخي بقى بتروح على محل فلافل صغير، بقول لك بدك بلفة ولا بيتا؟ بيتا يعني خبزة عربية. بقول له برغيف خبز. يعني بيتا يا حبيبي امك يا زلمه يا زلمه. بقول لك تفهمش يعني في اشي يا اخي. قلت قل لي لك بس، رغيف انت خبز انت مش فاهم انت علي يعني. انت وائل، قديش في ناس بال 48 تعرفش عبري او بتعرفش عبري منيح؟ في يعني مش كثير. تعرف العبري فيه اللغه الاكاديميه المرتبه جدا قسمهم جدا. اجيال، قسمهم اجيال. اذا بدنا نحكي جيال ابائنا، يعني جدودنا واب جدودنا، ابائنا، ومن ثم جيالنا. الاجداد اقل، الاباء اكثر، بس الملفت انه الابناء لسه اقل. ليه؟
لانه بتطلعوا على الدنيا، بتطلعوا على اليوتيوب، بتطلعوا على التيك توك، بتطلعوا على ايش. يعني بتلاقي مثلا مرة من المرات كان أصعب لغة عند طلاب المدارس كانت الإنجليزي. استفش انك لك بالإنجليزي ما يسمى امتحان البيجروت اللي هو موازي للتوجيهي يعني. بالإنجليزي الأغلب بينجح، بالعبراني غير المشكلة. بتلاقي مليان طلاب بالإنجليزي بدهم 5 وحدات اللي هن يعني وكأنه أعلى مستوى. بالعبراني بدهم وحدتين ومشيني. لأنه كمان صاروا يشوفوا بأنه الدنيا أوسع. على قولتك لما بمركوا على مواقع التواصل، الفيديوهات الحلوة اللي بتطلع لهن هي بالإسباني وبالفرنسي من مش عارف من وين، وبالعربي كمان. فيش عندنا فيديوهات هالقد مبدعة بتطلع لهم باللغة العبرية. فبصيروا يستوعبوا إيش تاني. وطبعا جامعات العالم انفتحت، في عنا طلاب بتعلموا بالضفة، في عنا طلاب بتعلم بالأردن، في طلاب بتعلم في روسيا. يعني شكل الدنيا تغير. فبطل يعني بتمشي الأمور بلاها، بتنجح بلاها. طبعا إذا بدك تتعلم محامي تعال تشتغل، مثلا تشتغل بإعلام، متأسف، في محاكم إسرائيلية بدك تكون ممتاز في اللغة العبرية. بس إذا بتشتغل في الهايتك، كل الجلسات أصلا اللي هي مع وكالات أو مع عمال بيكونوا دولية. من الخارج دوليا. فصار السوشيال ميديا باعتقادي خلت اللغة تتراجع وخلت كل هذا الفكرة. يعني أنا كنت أفكر أقول ولا بس خلص خاينة. لا، في كول ناس كول. تقول في بعض العرب في الداخل صدقوا بأنه يكونوا بيعرف عربي هو مميز، فبصير معه البعضة. واليوم بتخف الظاهرة. أول ما فتحت الأردن كان معه كم $100 نازل على عمان، مفكر حاله انه هو يعني اشي خاص اسا، لانه بيعرف عبراني ومعه كم $100. بعيش كتير شبابنا اللي بلشوا يتعلموا في الاردن اولها كان يروح فكره ثانيه كل لحظه. الاردن جميله. لحظه هون فيش امن وامان. هذا الامن وامان ممتاز، بالذات احنا العرب في الداخل بتعرف كل يوم عندنا جرائم قتل. فصارت هجني. تعرف شو هجني يعني؟ يعني انه اشي كثير، انه والله عشت غاد ولا واحد انطخ سنه اوف يعني، فاهم؟ بالشارع عندنا كل يوم واحد بنطخ. معناته هذا دليل على تطور غاد تخلف هون. هذا العقد الأول بين الدولة والمواطن، الحق بالأمن. الدولة هي اللي فكشته معنا. الشباب مثلا اللي كانوا يطلعوا على مصر في البداية، مفكر حاله جاي يعني وين من أرقى ما يكون لشيء آخر. اسمع، إسرائيل متطورة بعض الأشياء وعندها شوارع واسعة وعندها مش عارف إيش، ولكن أي مأزق بتفوت فيه ما أنت عم بتشوف. هو اصلا جهد كبير، وهي قسم من الاسرائيليين بينتقدوا. جهد كبير من المفروض نحطه على حياتنا اليوميه، قاعدين بنحطه على الجيش والطخ والقتل ومصرياتنا راحت هناك. آم، فالانفتاح على نعم. العالم هي غير. بتعرف، هي نظرة الإعجاب كمان. تعرف يعني حتى لما لفترة من الفترات كانت إنه هي أكثر بلد متطورة في المنطقة. تمام. مم. بعيدا عن حتى حالة كل الاستثمار اللي انعمل عشان تكون أحسن بلد في المنطقة. بس في اللحظة اللي في دولة أو دولتين فتحت استثمارات على دول أجنبية ولا مستثمرين أجانب، صارت الناس اللي عندك فعليا يروحوا ركض عليها بشكل واضح. يعني انه ليه؟ في لانه اعجابا بانه هدلاك المتفوقين، هدلاك اللي عندهم الابراج، هدلاك اللي عندهم التكنولوجيا. فحتى الكذبه هذه بسرعه انهارت، يعني في سريعا. واحد في واحد بقول لي انا مبسوط على التطبيع مع الامارات. بقول له ليه؟ شاب الخط الوطني. مم. قال لي اكثر إشي لانه اليهود صاروا يروحوا لغاد، خليني يفهموا انه هدوا شوي هدوا شوي هدوا شوي. في عمارات اعلى من تل ابيب بكثير بالدنيا، ايش مالكم؟ وفي عرب مسؤولين عن محل شوارع وارقى من شوارعكم بكثير، استنوا شوي. فبقول انه مم. هذا هو الجانب وكانه اللي عجب بالموضوع. ومن مكان تاني نفسه العرب 48 لما بروحوا غاد بشوفوا انه فعليا مش اليهود اللي بنوا، يعني بيبنوا هذا الشيء الانجح في هذه المنطقه. انه الاشي سهل، انه بده مصاري وبده قرار. يعني اذا في عندك اي دوله موجوده او اي مدينه اليوم قررت تبني برج ولا قررت تعمل بتبنيه، يعني قصه كبيره. وبدك حدا ما يجيش يخرب البرج كمان. يعني في حالتنا احنا حتى لما نقرر ونعمر بيجوا تاني يوم بقول لك في تحت غاد كان واحد يتخرف مع واحد قال له بدنا ابصر شو نسوي، بوقع البرج. طب وائل، بدي اسالك، انا بفتح راديوهات محليه الصبح. تمام. بدنا نعمل نقد لزملاء هلا ولا لاصدقاء. بفتح راديو الناس كل فتره، بحب اتابع الصبح. مم. اذا جابوا فعليا حدا اسرائيلي بحطوه من غير ترجمه.
على اه. افتراض انه كل ال 48 بيعرف اللغه. وانا سالت جسيت دورت انه ممكن يكونوا في ناس بتعرف بس مش الكل متمكن من هذه اللغه امم. بالكامل. في جيل يعني ما غير متمكن من اللغه هذه او ما بيعرفها، والاجيال الجديده فعليا اللي حتى بدرسوا لغات تانية بتصير اللغه العبريه لغه ثانويه يعني. شو بيعني انك انت فعليا في مجتمع ال 48 تحط هذه اللغه؟ عم تحكي مع الاسرائيليين اكثر من العرب، ولا عم تحكي مع نوعيه ما من العرب، ولا انا هو تقصير افكر تقني يعني موارد؟ انا كمان كمان فيه تقصير تقني الموضوع حسب رايي. اه وانا كمان. وان كنت انا بفضل بانه حتى لو كل الدنيا بتعرف هاي اللغه، افرض لغتك على الارض يعني. افرض. حاول ما استطعت يعني. وهذا مش محل تعليمي شو اسمه، المدرسه الراديو. يعني تقول ليش عم بعلم الناس عبراني هناك. آه، في تقصير تقني وفي واذا طالعين من هو فرضيه. ممكن يكون تقصير تقني وبادجت، بس النقاش بالاخر رساله سياسيه لما بتنعمل. يعني انا فتحت من برا، فانت بصيبك كل الاسئله هذه اللي بالحوار بتعرض الواحد لإلها وما عندوش اجابه عليها. ليه فعليا فجاه قلب البث عبري؟ صاروا مم. مذيعين رئيسيين موجودين فلسطينيين عرب بلغتهم العربيه بتجنن، قلبوا بيحكوا عبري. وبتحكوا مع مين يعني؟ فجاه صرتوا بتحكوا مع مين بالضبط هيك؟ زي تقلل الجمهور بشكل مباشر. وفي عقده اخرى مرات بحسها احمد، مثلا بيكون في اجتماع فيه 200 حدا عربي وثلاثة يهود، تلاقيه انقلب كله النقاش بالعبراني. ليش يا حبيبي؟ قال عشان هدول يفهموا وما هذلاك فاهمين. لا لا، في اللغة هي مش بس عشان مم. مم. أعرف، ومجامع مم. اللغة في مم. الدنيا هي مش بس مرفوع ومنصوب ومش عارف إيش. في اللغة هي شيء مركزي، اللغة هي هوية. آه، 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 يعني فهم في محاضر بحترمه جدا في جامعة حيفا، بعلم شرق أوسط. كان أغلب محاضراته عليها باللغة العربية، بس هو محاضر جامد يعني. فكان اليهود يعترضوا، كان يقول لهم يعني بعطيكم المواد بالعبراني إذا بتحبوا تكروها، بغير هيك دبروا حالكم. أو مثلا تعليم القضاء الشرعي في إسرائيل في اللغة العبرية مثلا. أو مثلا بتشوف أستاذ لغة عرب، أستاذ معه دكتوراه في العربي ولكنه يهودي، بس بيستخدم المصطلحات اللي بده يستخدمها يعني الأكاديمية بالعربي اللي بده يعلمها. باقي المحاضرة تدار باللغة العبرية. طب معناته أنت بتعرف عربي منيح وأنت معك دكتوراه في العربي. هو بده يأكد على شيء معين. السؤال ليش هو بخجلش يسويها، أنا بخجل أسويها. في يعني في إشي طب آه، تعرف في من عقدة يا مكان أخي، في تاني، عقدة. في عقدة بس كمان. مسارك بحد ذاته ومسار الناس اللي احنا بنكون نناقش احيانا ترجمات عبرية والنقل عن الإسرائيليين وكذا، وبنروح باتجاه شيء يعني. بس بتعرف كارير وايز هيك من ناحية تانية، انه اللي بيعرف عبر منيح ولغته العبرية عظيمة بيقدر يعمل برنامج عظيم ويعمل برنامج ترجمة صحف عبرية ويعمل قناة يوتيوب. يعني كمان كل هذا النقد من مكان تاني اللي احنا عم نحكيه بيفتح آفاق في إشي اللي إحنا صار لازم نعرفه عن المجتمع، بيفتح كمان بصير في نقيضه. بحالتك أنت كيف تتعامل معه؟ يعني أنت اسمع أنا قاعد ماخذ على عاتقك مسؤولية إنه تعرفوش عبري أنتوا، أنا بعرف عبري فأنا بوصل لكم كل شيء. أو أنا ما قلت يعني، لم ندعي لا أنا ولا أنت خلال اللقاء اللي عم بسمع بأنه مش لازم نعرف عبري وضد إنه نعرف عبري صحيح. يعني هاي إنه أنا لا أدعي ذلك. السؤال كيف يتم التعامل مع اللغة؟ حلو. هل بتقدر تعرفها وترفض هيمنتها عليك ولا لا؟ هيمنتها الثقافية عليك، هل بتقدر تتعامل معها كلغة أنت بتعرفها، ولا هي بتعقدك وبتصفي علاقتك فيها علاقة عقدة طقس؟ هناك كان النقد تبعنا. تمام. اما انك تعرف عبري او فرنسي او انجليزي او هندي او ايديش، هي العبراني عراهن اصلا من الايديش، اعرف ايديش. وفي ناس تعرف ارامي كمان في البلد هون تتعلم. على فكرة اهم واحد دكتور بيحكي عن العلاقة بين الارامي والعبري هو دكتور، يعني هو اكاديمي عربي في البلاد من دار بصر. بس اللي بدي اقوله بانه بدي احنا أوقف أنا، بدي اه أوقفك. إحنا لم ندعي، بس إحنا بالآخر شفنا إنه هذه اللغة يعني يعني أنا بفكر إنه من محل لا، الأفضل إنه الشعوب العربية ما تتعلم هذه اللغة، إنه أنا ما بدي أتعلم هذه اللغة.
لانه انا بالنسبه لي كاحمد مم. يعني بتعامل انا ومحيطي، احنا رح نكون بصحه افضل وبصحه نفسيه افضل لما احنا بكون في عنا حاجز بيننا وبين كل هذه المعرفه الاستعماريه وبين كل ادوات القمع هذه اللي موجوده. ومبسوط جدا انه انا بعرف الكلمات الكافيه لانه افتح باب واعطيه هويه واخلص وفائض اللغه مش رح يساعدني بالتخلص وترفع من بلوزتك الاحتلال. وترفع وارفع بلوزتك بلوزتك ونزل بنطلوني، يعني بهذا المنطق عن جد يعني. ف- فحتى فعليا انه الحث علينا ما بيساعدنا. بس انا بحكي لك انه انا يعني احنا مش ما مع ما حكينا. ما قلتش انه تفضل. الناس لازم تروح تصير في بالمناهج العربيه تعليم لغه عبريه، لا. انت تاخدش كل شيء اكستريم، انت قاعد بتلعب لا كل شيء يعني اكستريم، يا اذا اللي اقصى بده اليمين يعرف لاقصى يتفضل الشمال. ما- طب مصطفى قبلاوي مثلا الحدا المؤثر الموجود كان عنده مقولة انه يا جماعة يا اهل الضفة الغربية لازم تتعلموا لغة عربية عشان تعرفوا تتعاملوا مع الاحتلال مم. وتعملوا. انا وجهة نظري قلتها من بداية الحوار كويس، وانت وجهة نظرك واضحة. بس ليه هاي فعليا في مقوله حدا؟ سطحيه، هاي مقوله سطحيه، يعني هاي مقوله اروح اتعلم لغه كامله. والله انا اقول لك شو، اذا في شاب من رام الله اتفتش كم مره على الحاجز وبقول لي معي انا سنه فاضيه بعد التعليم، شو اسوي فيها؟ بقول روح اتعلم فرنسي، اروح اتعلم عبران عشان اذا وقفوه على الحاجز يفهم ازاي يشلح البنطلون البلوزه، يعني يدبروا عليه. يا لا، انا بفكر انها مقوله سطحيه وما لهاش علاقه ولا تحميك. وهو نفسه اللي حكيت عنه بيحكي عبراني، وهذا لا يحميه من البهدله يعني. طب انت هلا رجعنا لمكانك امم كويس. شو معادلتك انت بالتعاطي مع هذه اللغة على مستوى شخصي، خاصة بانك قاعد بتتوجه وبتخاطب جمهور عربي؟ يعني كيف ما بدك تثير اعجابهم، امم وكيف في معادلة ما انه في شخص هون مهني عم بيعمل اشي عظيم وممتاز وما شاء الله شكرا. عليه كويس، ومن مكان تاني كمان في انتقائية بالاخبار اللي موجودة عندك، اللي ممكن يدعي المشاهد انه لو تعلم العبرية بصير عنده اكسس اكثر من الاشي اللي انت بتعطيه إياه. اولا لا، يعني ما عنديش شعور انه لازم اثير اعجابهم، بانه انا هويتي وموقفي هو كما هو. وعلى التاريخ فيش نقاش، هون كان في فلسطين واحتلوها، ممكن نحكي على النقاش على مصالحة تاريخية. تمام. بس اللي عجبه ما عجبوش بلاش هناك. وعلى فكرة في عدة تجارب بتقول كل ما تحاول تتوجهن أكثر وتثير إعجابهن أكثر، كل ما بتعاملوا بطريقة سيئة أكثر. آه، أو كل ما استوطوا حيطك وركبوا ظهرك يعني. في انتقائية بالأخبار، فكر في انتقائية بالأخبار، بس قلت لك قبل شوي بأنه كمان الكثير ناس اللي بيعرفوا عبري في الداخل بحبوا يحضروا الفقرة، لأنه فيها كمان فشة غل وفيها نوع الانتقاءات، الأشياء اللي بيسويها فيش حدا بيقدر يعني مواطن عنده كثير شغلات يسويها بيقدر يروح يتبع كل القنوات الإسرائيلية وكل المواقع وكل الراديوهات عشان يتصيد فيها الأشياء المهمة، أو الأشياء اللي ممكن تأثر. آه، أنا بستخدم البرنامج عشان أصارحك. أولا عشان أقول أعكس للعالم العربي ما يحدث هون. ثانيا في التعليقات اللي بقولها عشان افهم اللي قاعد بيحضر انه هذا الاسرائيلي او هاي اللغه العبريه هي مش يعني اشي واو. هن بخبصوا وهن بيعادوا بعض وهن فيش عندهم منطق مرات وهن بيناقضوا بعض. هاي العقده انه في قدامك واحد ما انه بيحكي عبراني معناته كل شيء ممتاز هناك، ومعناته كل شيء ذكي هناك. روق عنها شوي صغيره، انزل عنه. فكمان بحاول استخدم البرنامج الفقره لهذا الهدف، دون ان تستهين بالطرف الاخر ولكن دون ان تعطيه اكبر من حجمه. آه، و بفكرش بانه الناس اللي يعني كل شجار او كل حرب دولة مع دولة اخرى على كل ابناء الدولة هي ان تتعلم على لغة الاخر بالكامل. في فكرة معينة بتقول تعال نافذ نطل عليهن شو قاعدين بيسووا. مش بحاجة احنا لاكثر من هيك. وما تبقى مش بحاجة نعرف عبرانة عشان نفهمه. تطلع من الشباك تفهمه، تطلع مشوار بالبلد تفهمه، حابب تطلع من البلد وتوقف على حاجز على محسوم تفهمه. يعني عندنا كتير طرق نفهم العقل الإسرائيلي والطريقة الإسرائيلية. مش ضروري يعني نروح والله. مرة أبو مازن قال كل يوم بسمع على أبصر أنه مغني يهودي، متذكر هاي المقولة كل يوم. امم ولك ليش؟ يعني شو، أنا أكيد مش كل يوم بسمع، بس هو قصده يعني يتملق له. آم،
بتلاقي لي حتى اللي بيسمع لأم كلثوم، فكرة في مسرح في يافا متخصص ام كلثوم، فريد الأطرش، عبد الوهاب، ويهود بيجوا بغنوا يعني، فاهم؟ وبالذات شرقيين واصول عراقيه او سوريه او هيك. بس ولا واحد فيه مستعد، وبالذات في مستوى قائد بيطلع بقول والله بحب اسمع ام كلثوم وان كان بيعرف عربي. يا اخي في افي دختر هذا اللي هو كان رئيس الشباب، بيعرف عربي ممتاز، طيب بقبلش يحكي غير عبراني، واذا بيستخدم العربيات تاعونه بس عشان اذا بده يبتسم لحدا، او اذا فايت على رئيس مجلس لما هو كان وزير، بقول له السلام عليكم وهو فايت مش عارف شو. وانا متاكد بيعرف لهجه عربيه منيحه، بس بيستخدم اللهجه العربيه تاعت اليهود، هو بده يفصل، هو حاب يفصل. فهاي العقده بانه والله تعال نتعلم وتعال نتعرف، بنتعرف من لغه لازم نعرف، اما من لغه انه عشان تصير تفهم لازم تعرف اللغه، بلا هبل. هي هيك لما كبعت معك خلص اه يعني هيك ما فيش داعي بيروقوا. نضل نجامل بعض. لا لا فيش حاجه. قلت لك يا اخي مرات يا اخي طرف بيحتل طرف اخر ويهيمن عليه. احنا في كتير كلمات نستخدمها بفلسطين، بدي اسوي كم مره ثانيه اخر مره اتوقع. بقول في كتير كلمات بس المقارنه بنستخدمها احنا في فلسطينيتنا، في لغتنا الفلسطينيه اصلها تركي، تعرف؟ مثل مثلا خضرجي، هاي الجي معناها هي كلمه تركيه، طيب انه صاحب مم. المهنه. او مثلا كلمه بشكير، يعني هاي المنشفي. آه، او الحجات بيقولوا اوتومبيل عن الاوتوموبايل، يعني بسموه اوتومبيل ماخذين من الانجليز. في ملان كلمات سبعدل لك 1000 كلمة تركية اللي بنستخدم في المصطلحات اليومية، ما حدا شاعر معهن مشكلة. بالعكس اللغات تتزاوج وتتطور، والعامية كمان تتزاوج وتتطور. مع العبري في مشكلة، وهذا مش من منطلق عنصر، من منطلق شو جابت لك اللغة. آه، يعني او مثلا كلمة خان الشواردة او خان مش عارف ايش، هاي كلمة الخان هي بالمصطلح تركي، هاي المحل اللي كانوا يحطوا فيه الدواب. آه، في يعني انا كمان لانه كنت في مجمع اللغه العربيه فتره، مم. آه، انعمل كثير عن اشياء في اللغه الاراميه وفي في اللغه التركيه، وبتحكي انت عن اكثر من يعني مئات المصطلحات اللي تستخدم بشكل يومي في اللغه من اللغه التركيه. ما حدا شاعر مع الموضوع مشكله. بس هون بتشعر مشكله، يعني انه بتحس انه هو اللي قدامك ما استخدمش لغه جديده، لسه هو استخدم شيء له اسقاطات ثقافيه، له اسقاطات بتتعلق في الاحتلال. من هناك بتكون بتعرف يعني نقدنا عن الموضوع. اما فيش علاقه بين يعني بالعكس قلت لك اذا حدا معه شويه وقت وحاب يتعلم لغه جديده، دور على لغه، يعني شوف لغه منيحه تاني، يعني قصدي انه بتعبر له عن اشياء تانية. اقول لك شو، لغه بيحكيها عدد ناس اكبر بالعالم عشان يستفيد منها اكثر، لغه فيها كتب اهم بالعالم عشان يقدر يقرا ثقافات اكثر. بس اللي معه وقت يروح يفضيه يتعلم عبراني عشان اذا وقفوا الجندي. يا ماشي. وائل انا بدي اترك لك المايك، بس قبلها فعليا بدي اسالك اذا بتشوف حدا حاطط اسمه على فيسبوك بالعبري شو بتحس؟ بحبش، مش كلش تاني، بحبش. لا اذا كلش كان ثاني شو بتعمل شو؟ اسمع، اذا كان شاب صغير ومش عارف حاله، بقول خربط ولازم يظبط اموره. اما اذا كان حدا كبير وعارف حاله شو بيساوي، بيعمل لي نوع من الحاجز اتجاهه، لانه فيش حاجه، والله ما في حاجه. مم. ده ايه اعطيني تفسير إلها اخر غير تملك ملوش طعمه، تفضل. انا بدي اقول لك انه تحديدا بس هي نقطه الجيل الجديد، لانه جيالي بتعرف كانوا ببلشوا بيحكوا عبري، فلما بنلتقي مع اصحاب بال 48 كانوا بتغلبوا
انه يعني كيف يعني كيف بده يطلع بديل محاشيف مثلا في حينها اه. يعني. فحتى راحوا بالتعريب، رحتوا انتم بالتعريب بالاكستريم بالتطرف، فصرتوا تستخدموا حاسوب. فيش حد بيستخدم حاسوب، مم. يعني هو لابتوب او كمبيوتر. خلصنا تكنولوجيا اجت يعني غربيه واجت بالانجليزي وضلت بالانجليزي. بس انتم فعليا يعني لانه الاساس تبع اللغه تبعكم التكنولوجيا كانت عبري، فكنتوا بتعربوا بهذا الشكل. اليوم انا بحس انه الجهد هذا بطل ينعمل مع الاجيال الجديده. هي مرتاحه كثير مع حالها. هي اذا بدها تكون كول بتكون كول بالانجليزي، اذا بدها تسمع اغاني بتسمع اغاني اجنبيه اكثر. ممكن يكون لك في اغنيه افريقيه بكذا، او بتنزانيا كان في اغنيه كذا. مم. هيك ممكن ينتزع اعجاب ما هو محتاجه او اتنشن ما. فما عدناش بهذاك المكان. بصراحه الجيل الجديده مريحه يعني مطمئنه. وبلس انه شفنا في نماذج كمان وائل، انه في ناس اللي اجتهدت كثير كمان انه تعرف اللغه وتمتهنها وتحكي زي ما الاسرائيليين بيحكوا عشان يدخلوا مثلا الكار الاعلام الاسرائيلي. بس كمان شافوا انه كار الاعلام الاسرائيلي هو مكان عنصري جدا. كار مش الاعلام الاسرائيلي في بعض النجوم، وانا بحترم شو حاولوا. طيب، سبعة وفتنا أول ما فاتوا كل الإعلام المحلل العربي لأول مرة في الاستديوهات وكذا كذا، ويعطيهم العافية على الجهود المحترمة. آه، يوم 7 أكتوبر قالوا له أعطيك العافية ترجع شلون. جابوه مرتين ثلاثة، مجموعة مش شخص بعينه يعني. جابوه مرتين ثلاثة في البرامج اللي مش كتير ناس بيشوفوها. بعدين شو قالوا؟ خلص يعطيكم العافية تكملوش. يعني حتى غاد انهارت النظرية عند أول على أول كربة. اه وغاد بهمهم هم يعني. بتعرف انا بس بفكر فيها لانه وقتها كان بنحكى قديش انه اللغه العبريه القويه لما انت بتبطل هيك يميزوك فبتفتح لك ابواب. تعرف يعني كل خطوه بهذه السياقات حتى لو انها خطا الواحد بقعد يفكر فيها بشكل اعجاب. بس عند اول امتحان احنا بنعرف انه هذا السيت اب مش إلنا، هذا السيت اب عنصري قلت يعني. لك وخساره فيهم هاي الخبره يعني. اللي بقول الغاء الغى هيك من جوا بطلعها عشان يقلدهن، انا بقدرش اسمعه. بدي اقول كلمات تانية لسه احنا عشان ميكروفون بقدرش اسمعه. ليش؟ انا بدي اعطيك يعني المايك. هو يهودي بلفظ الحرف غلط، انت رايح تلفظ غلط زيه عشان يعني تصير يهودي هيك. ما شو، اعطيني مثال واحد لو واحد عمل حاله اسرائيلي على الاخر. وك هن بدهنش ايانا اصلا يهود، هن مزبوط هن فلسطينيه، بس هن كمان بدهنش ايانا يهود. اذا بتقول لي على ازمه هويه مش عارفين حالنا، هن مش عارفين شو بدهن فينا اكثر ما احنا مش عارفين حالنا اصلا يعني. المايك يا صديقي. اولا شكرا على المقابله عزيزي احمد، على اللقاء اللي استمتعت فيه وساعدتني بانه اكتشف حالي في بعض النقاط. صراحه طريقه حوارك جميله وعميقه وبتنكش بمحلات يعني يمكن هاي من المقابلات القليله اللي بس اخلصها راح اروح افكر مع حالي كثير عن حالي. عاده الناس بيسالونا سياسي وتغطيه احداث وشو رايك بهاي وشويه فلسفات، فالواحد بيقولها وبخلص وعارف موقفه منها. اللقاء هنا نكشني انا، فراح تغلبني بعد اللقاء مش خلال اللقاء بالتفكير. واللغة هوية، ونحن نرثها كما ورثنا الأرض. التنازل عن اللغة، تشويه اللغة، هو مقدمة لتشويه الهوية، وتشويه الهوية هو مقدمة لتفكك كل شيء آخر. كل شيء آخر. آم، كل شعب أراد أن يقوم قام بالأساس بأنه وحد اللغة ورتب هويته ورتب علاقته بنفسه وعلاقته مع الآخرين. إذا انضربت اللغة معناته انضرب عصب أساسي بالهوية. فإحنا بنحافظ على اللغة وبنوجد حالة من الغربة اتجاه لغة القمع. هذا حاجة إنسانية لها علاقة مش بس موقف وطني وأخلاقي، إنما لها علاقة بتطورنا الإنساني، لها علاقة كيف نتقدم، لها علاقة كيف الشارع يصير نظيف، لها علاقة كيف الشاب يصير سعيد. تعرف اليوم أرقى شباب وأكثر شباب بتلاقيه بيشتغل في نص هرتزلية، مسؤول عن شركة هايتك فيها تحته شاب عربي، تحته في 200 موظف يهودي.
او مدير قسم في رمبم او مش عارف ايش، كل اللي تحته اطباء يهود. بتلاقيه لما بيحكي معك واذا معتز بنفسه بيهتم يحكي عربي نظيف، وبيهتم لانه في علاقه مباشره بين هذا الحكي وبين مش بس اعتزازك بشعبك، بين احترامك لنفسك. الناس بتقول لك هاي رومانسيات. كل الدنيا ارتقت لانه في رومانسيات. واحدة من المشاكل عندنا في الداخل، كل شعوب العالم عندها علم تطلع عليه يمتلئ قلبها بالفخر. عندها نشيد وطني تسمعه بكشعر بدنها وهي قاعدة بتغني كلماته. احنا هون فيش. النشيد الوطني لا يمثلني. إرث يهودا يروشلايم، أرض يهود، الأرض اليهودية وعاصمتها القدس. نافش يهود، نافش يهودية، الروح اليهودية الهائجة. هاي كلمات بتمثلنيش طبعا. طب ضل عندي إشي يومي بقدر أستخدمه، في إشي بمثلني وبقربني على هويتي، أروح أمسك أزيحه كله زيحة شكه. وعلى شو؟ على إشي بعد مطار اللد بمتر بخلص يعني. مش أحسن. أنا لما بحكي مع يهودي بهتم تكون اللغة العبرية ممتازة. وأنا لما سويت اللقب الأول والثاني وكمان اللقب الأول كلهم سويتهم باللغة العبرية، وسويت الوظائف باللغة العبرية. لما كنت أطلع أعطي تعرف العرض أو البرزنتاتيا قدام الطلاب كانوا كلهم يكون يهود، وأهتم بلغة عبرانية عبرية قوية. أما فيما تبقى ببطل في حاجة يعني، إلا إذا بتقول أو اللي بقول بأنه هويته واعتزازه بنفسه أشياء مش ليست ذا قيمة. وائل شكرا جزيلا. شكرا عزيزي، يعطيك الف عافيه. وسررت باللقاء معك والله صدقا. أحمد تعرف أنا اللي بيعرفوني كمان بالسوشيال ميديا وهيك بشكل عام بنتقد لا أتملك أحدا وبكلش أشياء يعني اللي مش، أنا بعرف أقول أشياء سيئة. أهون لي أقول إشي سيء ما أقول إشي منيح. تعرف الصحفي دائما بروح على الأشياء، على الانتقادات وعلى التفلسف. بس اللقاء كان حلو بالنسبة لي. صعب شوي لأنه ساعدني أنكش نفسي أكثر من ما أنكش الآخر. وأصعب طريق هو لما أنت بينك وبين حالك، بينك وبين الآخر أقل عقاد بتكون أجرأ هناك. شكرا جزيلا لك، يعطيك الف عافيه، ممنون لك. سلم يديك صديقي، شكرا شكرا، مع السلامة.